بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أهلا وسهلا بحضراتكم جميعا. اليوم إن شاء الله هنتكلم عن الفصل الثاني من كتاب Fundamentals of Database Systems اللي هو بعنوان Database System Concepts and Architecture. يعني هنتكلم عن مفاهيم أساسية في أي Database System والاركتكتشر أو شكل البناء بتاع الداتابيس سيستم. في الشابتر دوت هنتكلم عن ما يسمى بالداتا موديلز، السكيماز اند انستنسز. هنتكلم عن ما يسمى بالثري سكيما اركتكتشر اند داتا اندبندنس. هنتكلم عن الداتابيز لانجويج. هنتكلم عن الداتابيز سيستم انفايرمنت. هنتكلم عن نوع من الاركتكتشر اللي بنستخدمها في بناء الداتابيز سيستم وهو السنترلايزد والكلاينت سيرفر اركتكتشر. وفي الاخر هناخد فكره بسيطه عن الكلاسيفيكيشن او التصنيف بتاع الداتابيز مانجمنت سيستمز. طيب خلينا نبدا. طبعا الكتاب ده الشابتر ده في طبيعته زي شابتر 1 كده، الماده النظريه فيه كتير لان هي طبعا فصول تعريفيه او فصول تاسيسيه. يعني هو هنا بيحاول ياسس لك العلم بتاع الداتابيز مانجمنت سيستم والعلم بتاع الداتابيزز، وبالتالي فالكلام هنا كتير. فانا برضه هعتمد نفس الاسلوب اللي اعتمدته في شابتر 1 اللي انا احاول اجيب مقاطع من الكتاب نفسه اللي انا شايف ان هي مهمه، وانت كطالب المفروض انك انت تقراها وتذاكرها. طبعا الافضل ان انت تقرا الكتاب كله، لكن يعني اختصارا للوقت انا بحاول اركز هنا على المقاطع المهمه قوي فين في الكتاب. طيب اول حاجه عندنا النقطه الاولى اللي هنتكلم فيها اللي هي 2.1. الكلام ده هتلاقيه في الكتاب بنفس الترقيم كده 2.1، يعني شابتر 2 النقطه رقم 1. طبعا انا بتكلم يا جماعه هنا من الاديشن 6 او من الاصدار السادس من الكتاب. طيب بيقول ايه؟ هيتكلم هنا عن الداتا موديلز والسكيما والانستنس. عندنا 3 مصطلحات بنسمعهم كتير. في حاجه اسمها داتا موديل، في حاجه اسمها سكيما، في حاجه اسمها داتابيز انستنس. يعني ايه؟ اقرا المقدمه الصغيره دي كده. بيقول ايه؟ one fundamental characteristics of the database approach. واحد من اهم الميزات اللي في الداتابيز ابروتش اللي احنا اتكلمنا عليها في شابتر 1 is that it provides some level of data abstraction. كلمه data abstraction دي يعني ايه؟ طيب نقرا. بيقول data abstraction معناها generally refers to the separation of details of data organization and storage and the highlighting of the essential features for an improved understanding of data. ايه الكلام الصعب المجعلص ده؟ ولا صعب ولا حاجه. الفكره ايه بمنتهى البساطه؟ كلمه الداتا ابستراكشن معناها ان هو يعطيك البيانات او صورة عن البيانات بشكل مجرد، ويخفي عنك الديتيلز اللي ما تهمكش او الديتيلز اللي ما تخصكش. ده المفهوم بتاع الايه؟ الداتا ابستراكشن. انت في البرمجه لما كنت بتدرس الاوبجكت اورينتد بروجرامنج كان من اهم الميزات برضه في الاوبجكت اورينتد بروجرامنج حته الابستراكشن. الابستراكشن اللي انا بتعامل، كنت في البرمجه بتعامل مع الاوبجكت من خلال الانترفيس اللي البروجرامر محددها بدون معرفة التفاصيل بتاعت الاوبجكت ده، صح؟ كنت مثلا في البرمجة عاوز اعمل مثلا اري، فاقول مثلا عاوز اعمل اري اسمها مثلا اكس، هخزن فيها 20 انتجر مثلا. انا ما كنتش بعرف ازاي هيتم تخزين الاري في الميموري، صح؟ ما كنتش اعرف هو يحجز لي من البايت كام للبايت كام. لكن اللي كنت اعرفه ان انا لو عاوز احط مثلا فاليو معينه في المكان الخامس من الاري اكتب الكود الفلاني، صح؟ الكلام ده هيتم ازاي فعليا بقى على الميموري؟ ما كانتش مشكلتي انا، صح ولا لا؟ نفس الكلام هنا. دلوقتي انا كيوزر بتعامل مع الداتابيز. انا بتعامل مع الداتابيز من وجهه نظري انا، او انا بتوقع صوره معينه لشكل البيانات بغض النظر عن التفاصيل. انا بتوقع ايه؟ انا بتوقع ان انا افتح جدول الاقي البيانات بتاعتي مكتوب. افتح جدول مثلا بتاع الستودنت الاقي بيانات الطالب موجوده، اسمه وسنه والليفل اللي هو بيدرس فيه
والماركس بتاعته كذا. افتح بيانات الجدول بتاع الامبلوي الاقي بيانات الموظفين، رقم الموظف، اسم الموظف، الادرس بتاع الموظف وما الى ذلك، صح؟ لكن انا ما يهمنيش اشوف التفاصيل بقى بتاعت ازاي الداتا دي مخزنه فعليا فين؟ على الديسك، صح؟ ما يهمنيش هي مخزنه على الهارد ديسك اللي اسمه سي ولا الدي، ما يهمنيش اصلا هي موجوده على السيرفر اللي انا بشتغل عليه ده ولا موجوده من سيرفر تاني هو بيستدعيها لي، صح؟ كل دي تفاصيل. فده بقى فايده الداتا ابستراكشن. بتعمل ايه؟ بيقول لك ايه؟ سبريشن، بتحجب عنك الايه؟ الديتيلز اوف داتا اورجانيزيشن، ازاي الداتا دي منظمه اند ستورج، وازاي مخزنه فين؟ على الهارد ديسك، صح؟ طيب وبعدين فبيقول لك هنا ايه بقى؟ One of the main characteristics of the database approach is to support data abstraction. يبقى من اهم ميزات الداتابيز ان هي توفر لك موضوع الداتا ابستراكشن ده، اللي هي تخفي عنك التفاصيل اللي ما تهمكش او ما تخصكش. طيب so that different users can perceive data as at their preferred level of details. وبالتالي كل يوزر يستقبل البيانات او يتعامل مع البيانات بالقدر اللي هو يفضله من ايه؟ من الديتيلز او من التفاصيل. لان طبعا حسب اختلاف اليوزرز اللي بيتعاملوا مع الداتابيز حسب مستوى التفاصيل اللي بيرغبوا فيه. اليوزر العادي ما يهموش يعرف اي تفاصيل، حتى ما يهموش يعرف ان في جدول ولا ما فيش جدول، مالوش دعوه، هو يبعت الكود يرجع له السعر بتاع السلعه. انا كراجل بروجرامر لا يهمني اعرف شكل مثلا الجداول، الاستراكشر بتاع البيانات شكله ايه. راجل داتا ادمنستريتور او داتابيز ادمنستريتور لا يهمه يعرف التفاصيل اكتر، دي مخزنه في اي سيرفر، مخزنه على اي ديسك، عشان لو حب يزود الديسكس مثلا مخزنه محتله قد ايه كمساحه من الهارد ديسك وما الى ذلك، صح؟ طيب عشان احقق الداتا ابستراكشن بنستخدم ما يسمى بالداتا موديل. ايه الداتا موديل بقى؟ الداتا موديل a collection of concepts that can be used to describe the structure of a database. طيب provides the necessary means to achieve this abstraction. يعني ايه؟ الداتا موديل، موديل اصلا يعني ايه؟ يعني نموذج، صح؟ الداتا موديل قال لك collection of concepts، مجموعه من المفاهيم والادوات اللي بستخدمها عشان اوصف، اعمل ديسكرايب، شايف؟ ديسكرايب للاستراكشر بتاع الداتابيز، اوصف الاستراكشر بتاع الداتابيز، البناء، الشكل بتاع الداتابيز. الاستراكشر نقصد بيه ايه؟ اهو قال لك باي ستراكشر of a database we mean، احنا نقصد ايه بالاستراكشر بتاع الداتابيز؟ we mean the data types، الريليشن شيبس، الداتا تايبس اللي هي ايه؟ انواع البيانات، صح؟ الريليشن شيبس يعني ايه؟ العلاقات اللي بين الانتيتيز وبعضها او العلاقات اللي بين البيانات وبعضها. and constraints، الكونسترينز قلنا عليها اللي هي ايه؟ القيود اللي يمكن اطبقها على الداتا، صح؟ يبقى الداتا موديل مجموعه من الكونسبتس او مجموعه من المفاهيم او مجموعه من الادوات بستخدمها لوصف الداتا بيز ستراكشر. الداتا بيز ستراكشر ده اللي هو ايه؟ اللي هي الداتا تايبس، اللي هي الريليشن شيبس اللي بين الانتيتيز وبعضها او بين الداتا وبعضها، والكونسترينز اللي انا عاوز اطبقها فين؟ على الداتا بتاعتي. خلاص؟ انا عشان ما اقعدش احكي لك كتير في الموضوع ده، لا هرسم لك موديل، هرسم لك دايجرام، هرسم لك شكل. مجرد ما تبص على الشكل ده تفهم على طول ايه اللي انا اقصده بدل ما اقعد اتكلم كتير. صح ولا لا؟ طيب برضه الميزه بتاعت الداتا موديلز اللي هي حته الستاندردايزيشن، اللي انا بستخدم معايير متفق عليها وبستخدم تولز متفق عليها، وبالتالي اي حد بيشتغل في الصنعه دي او في الفكر او الشغلانه بتاعت الداتابيز دي اول ما يشوف الستاندرد ده او يشوف الموديل اللي انا رسمه يفهم على طول انا اقصد ايه. خلاص؟ طيب بعد كده قال لك ان الموديل most data models also include a set of basic operations for specifying retrievals and updates on the database. الداتا موديل في بعض الداتا موديل او معظم الداتا موديل زي ما هو بيديك الوصف بتاع الداتابيز ستراكشر، كمان بيديك البيزك اوبريشنز او العمليات الرئيسيه اللي انت محتاجها عشان تعمل كويريز، عشان تريتريف داتا، او تعمل ابديتس عشان تحدث البيانات اللي في الداتابيز. طبعا الابديتس المقصود بيها الانسيرت والابديت والديليت، الجمل اللي احنا بندرسها فين؟ في المعمل.
يبقى الداتا موديل عشان يبقى كامل هيديني التولز اللي اعبر بيها عن الاستراكشر بتاع الداتابيز. الاستراكشر المقصود بيه داتا تايبس، المقصود بيه الريليشن شيبس العلاقات اللي بين الداتا وبعضها، والكونسترينز القيود اللي بطبقها على الداتا، وكمان هيديني البيزك اوبريشنز او العمليات او الفانكشنز اللي هستخدمها عشان اعمل ريتريفنج للبيانات من الداتابيز، عشان اعمل ابديتس على الداتابيز. خلاص واضح؟ تمام؟ تمام. هنا بدأ يتكلم عن ما يسمى بايه؟ الكاتيجوريز اوف داتابيز موديل. كاتيجوريز يعني ايه؟ تصنيف. الداتا موديلز عندنا عملنا لهم ايه؟ شيء من الكاتيجورايزيشن او التصنيف. طيب التصنيف بتاع الداتا موديلز قال لك many data models have been proposed، في اكتر من داتا موديل موجود which we can categorize، ممكن نصنفه according to the types of concepts that use to describe the database structure. فاحنا قسمناهم حسب الكونسبتس اللي بيستخدموا في التعبير عن البيانات. طيب ايه هم بقى الكاتيجورايزيشن دي؟ ايه الكاتيجوريز اللي عندك؟ اول حاجه قال لك انا عندي داتا موديلز بيطلق عليها هاي ليفل او بيطلق عليها ايه؟ كونسبشوال داتا موديل. يبقى ادي اول كاتيجوري عندي، الهاي ليفل موديلز او الكونسبشوال داتا موديلز. الهاي ليفل من اسمها كده تفتكر يعني هاي ليفل يعني ايه؟ يعني مستوى عالي، صح؟ معناها ايه مستوى عالي؟ يعني ما فيهاش تفاصيل كتير، صح؟ انت في البرمجه شفت بقى العلوم يا جماعه بتاعت الداتا بيزز دي والعلوم بتاعت البرمجه، اي علوم بتاعت الكمبيوتر ساينس تلاقيها ايه؟ كلها مخدمه على بعضها، كلها مفيده لبعض. انت في البرمجه كان يجي يقول لك ايه؟ هاي ليفل بروجرامنج لانجوج. يعني ايه؟ يعني بروجرامنج لانجوج بتتكتب بصوره كده زي الكلام اللي احنا بنفهمه. مفيش التفاصيل الكتير اللي كانت موجوده في لغات البرمجه الاولى اللي هي بيسموها الماشين لانجوج او بعديها الاسمبلي، لا. صح؟ نفس الكلام هنا، الهاي ليفل موديلز دي موديلز ما فيهاش تفاصيل كتير. فشوف بيقول لك ايه؟ provides concepts that are close to the way many users perceive data. دي موديلز بتعبر عن البيانات بصوره قريبه من الصوره اللي يفهمها اليوزرز العاديين. ما فيهاش تفاصيل تكنيكال كتير، وبالتالي اليوزر العادي يقدر يفهم النوع ده من الموديلز. خلاص؟ ادي اول موديل عندنا او اول كاتيجوري عندنا. عكسها على طول اللو ليفل اور فيزيكال داتا موديلز. اللو ليفل من اسمها بقى، لو ليفل يعني المستوى الاخير خالص. معناها ايه؟ يعني معناها في كل التفاصيل، صح؟ بيتقال عليه لو ليفل او فيزيكال. فيزيكال دايما برضو المقصود بيها ايه؟ اقل حاجه اللي هي الملاصقه للماشين. طيب فهو بيقول اللو ليفل او الفيزيكال داتا موديل دي بروفايد كونسبتس ذات describe the details، خلي بالك دي فيها التفاصيل بقى of how data is stored، ازاي بيتم تخزين البيانات on the computer storage media على الوسائط التخزينيه المختلفه. مفهوم يا شباب؟ تمام؟ اللو ليفل موديلز بيقول لك شوف تيبيكالي بنتكلم ايه؟ عن ازاي تخزين البيانات حتى على الماجنتيك ديسكس، على الديسكس اللي او الهارد ديسك اللي بنستخدمها. طيب concepts provided by low level data models are generally meant for computer specialists. شفت بقى؟ الداتا موديلز دي تخص مين؟ الكمبيوتر سبيشاليست او الناس المتخصصين. not for end users، وليست للناس اللي هم الاند يوزرز المستخدمين العاديين. طيب يبقى انا دلوقتي عندي داتا موديلز فوق خالص هاي ليفل موديلز، وعندي داتا موديلز تحت خالص لو ليفل موديلز. في بينهم بقى وسيط، في موديلز وسيطه بيسموها ريبريزنتيشنال. شوف بيسموها ايه؟ ريبريزنتيشنال او امبلمنتيشن داتا موديلز. دي بقى ايه؟ وسيط بين التو كاتيجوريز. عندي تو اكستريمز، واحد هاي ليفل وواحد لو ليفل، وفي واحد بقى في النص اللي هو انا بقول عليه اللي هو ريبريزنتيشنال داتا موديلز which provides concepts that may be easily understood by end users. دي موديلز الاند يوزر يفهمها but that are not too far removed from the way data is organized in computer storage. لكن برضو هي مش بعيدة قوي عن الطريقة اللي بيخزن بيها البيانات فين؟ في الداتابيز او الاستراكشر بتاع البيانات في الداتابيز. يبقى الريبريزنتيشن داتا موديل سهل ان اليوزر يفهمه، لكنه ايضا يحتوي على بعض الديتيلز او بعض الديسكريبشن للاستراكشر بتاع الداتابيز فين؟ في الاستراكشر بتاع الداتا وهي مخزنه فين؟ في الداتابيز. لكن ما فيهوش التفاصيل الكتير بتاعت الداتا، هاو الداتا اصلا اورجنايزد او ستورد. لا،
هو هنا بيوريك ايه الشكل العام بتاع ايه تنظيم البيانات، ها، لكن ما فيهوش التفاصيل قوي بتاعت هي فعليا او فيزيكالي ستورد ازاي. ماشي؟ يبقى ده زي ما قلنا بين البنين. فقال لك representational data model hide many details of data storage، بتخفي الكثير من الديتيلز بتاعت الداتا ستورج but can be implemented on a computer system directly، لكن ممكن تنفيذ المودلز دي على الكمبيوتر سيستم ايه مباشره. واضح؟ تمام. هنا في الفقره دي هيبدا يعني ايه يديني شيء كده ايه يعني فكره صغيره عن الداتا مودلز اللي انا هستخدمها اثناء دراستي للكتاب. يعني مثلا بيقول لي الكونسبشوال داتا مودلز، المودلز اللي هي الكونسبشوال دي اللي هي قلنا عليها ايه هاي ليفل اللي هي ما فيهاش ديتيلز. use concepts such as entities attributes and relationships. ايه هو الانتيتي ده المقصود بيه؟ الانتيتي هو اي كيان بيهمك تحتفظ عنه ببيانات في الداتابيس بتاعك. شوف هنا بيقول لك ايه الانتيتي represents a real world object، شيء حقيقي كده real world كيان or concept او مفهوم انت بتحتفظ عنه ببيانات في الداتابيس بتاعك. such as ايه؟ زي ايه مثلا؟ قال لك زي الامبلويي او البروجكت. انا مثلا بعمل بيانات عن شركه معينه فلقيت بيجمعوا بيانات او بيخزنوا بيانات عن الموظفين بتوعهم، صح؟ اصبح الموظف ده عندي اقول عليه ان هو ايه؟ انتيتي. ليه انتيتي؟ لان احتفظت ببيانات عنه في الداتابيس بتاعتي. البروجكت المشاريع اللي بيشتغلوا فيها بيخزنوا بيانات عن المشروع، رقم المشروع واسم المشروع واللوكيشن او الموقع بتاع المشروع وما الى ذلك، فاصبح اسم البروجكت ده عندي ايه؟ بيسموه ايه؟ انتيتي. طيب تمام. الاتريبيوتس، الاتريبيوت معناها ايه؟ قال لك الاتريبيوت represent some property of interest that further describe an entity. الاتريبيوتس هي مجموعه البيانات اللي انا بحتفظ بيها عن الايه؟ الانتيتي. يعني انا دلوقتي الامبلويي مثلا هخزن بيانات عنه زي ايه؟ زي مثلا اسم الموظف، رقم الموظف، مثلا تاريخ ميلاد الموظف، الادرس بتاعه، التليفون، صح؟ كل دي بيسموها ايه؟ اتريبيوتس. بيسموها ايه يا جماعه؟ اتريبيوتس. طيب عندي ريليشن شيبس. ريليشن شيب معناها ايه؟ الارتباط اللي حاصل بين الانتيتيز والانتيتيز الاخرى. يعني انت عارف ان اتفقنا الداتابيس بتمثل الواقع، صح؟ حتى قلنا عليها بتمثل ايه؟ ميني وورلد، صح؟ كانها صوره مصغره من العالم الحقيقي. طيب الانتيتيز في الواقع في بينهم وبين بعض علاقات وارتباطات، صح؟ هنا بنمثلها على الداتابيز وبنسميها ايه؟ ريليشن شيب. فالريليشن شيب قال لك ايه؟ among two or more entities represents an association among these entities. association يعني ارتباط. زي ايه مثلا؟ عاوز اقول مثلا ان البروجكت بيعمل فيه ميني موظف، يعني بيعمل فيه اكثر من امبلويي، دي علاقه، صح؟ عاوز اقول مثلا ان الطالب بيدرس الكورس الفلاني، دي علاقه او ارتباط، ان الطالب مرتبط بعلاقه دراسه للكورس الفلاني، صح؟ وما الى ذلك. دي بيسموها ايه؟ الريليشن شيبس. طيب فهو بيقول لي بقى الكونسبشوال داتا مودلز ادي الليفل اللي هي بتمثله، بتوريك ليفل بالصوره اللي انت تفهمها. انا بقى كراجل يوزر عادي ممكن لو اتعرفت على الكونسبتس دي افهم الموديل ده، اقول والله خلي بالك، صح، انا عندنا الامبلويي بيشترك في المشروع فعلا، وعندنا الامبلويي بيتبع قسم معين، وعندنا فعلا القسم بيدير مشاريع معينه كده، صح؟ طيب فهو بيقول لي بقى الكونسبشوال داتا مودلز دي هناخد مثال عليها اللي اسمه الانتيتي ريليشن شيب موديل. الانتيتي ريليشن شيب موديل انا شارحه بالتفصيل في الفيديو اللي بعد ده مباشره. ماشي؟ وادي شكله بيمثل مثلا الانتيتيز بالشكل ده، بيختار ان هم اختاروا في الموديل ده يعبروا عن الانتيتي في صوره الريكتانجل ده، ويعبروا عن الاتريبيوت في صوره الاوفل ده او الشكل البيضاوي ده، وبيعبروا عن الريليشن شيب في شكل معين زي ما انت شايف كده. فمثلا الرسمه اللي قدامي دي بتقول ايه؟ بتقول ان انا عندي انتيتي اسمه كاستمر، وادي البيانات بتاعته او الاتريبيوتس بتاعته، كاستمر اي دي، كاستمر نيم، كاستمر ستريت، كاستمر سيتي. وعندي انتيتي اخر اسمه اكونت، وادي الاتريبيوتس بتاعته، اكونت نمبر، بالانس. وعندي في ارتباط او ريليشن شيب ما بين الانتيتي ده والانتيتي ده اسمها ديبوزيت. فكاني بقول ايه؟ ان الكاستمر بيعمل ديبوزيت في الاكونت الفلاني، صح؟
وهكذا، او ايداع في الاكونت الفلاني. ماشي يا جماعه؟ تمام. قال لك عندك موديل اخر او ليفل اخر من الليفلز اللي اتكلمنا عليها، اللي هو مين؟ الريبريزنتيشنال او الامبلمنتيشن داتا موديل. قال لك are the model used most frequently in traditional commercial database management system. قال لك المودلز دي اللي هي الريبريزنتيشنال دي او الامبلمنتيشن داتا مودلز اللي قلنا عليها، اللي هي الليفل الوسيط دي معظم الداتابيز مانجمنت سيستمز بتستخدمها. ماشي؟ طيب this includes the widely used the relational data model. في موديل مشهور قوي من الريبريزنتيشنال داتا مودلز دي بيسموه ايه؟ ريليشنال داتا موديل. يبقى ريليشنال داتا موديل اللي هو مكتوب يا جماعه بالبولد ده ايه؟ ده موديلز يقع تحت الكاتيجوري بتاعه الريبريزنتيشنال اور امبلمنتيشن اور امبلمنتيشن داتا مودلز. خلاص؟ طيب as well as also الليجاسي موديل اللي اسمه النتورك موديل برضو كان موجود، كان في موديل اسمه نتورك موديل، في حاجه اسمها هيراركيكال موديلز. كل دي موديلز تقع تحت انهي كاتيجوري؟ تقع تحت الكاتيجوري دي اللي هي الريبريزنتيشنال اور امبلمنتيشن داتا موديلز. طيب هنا الشكل اللي قدام حضرتك ده بيوري لك الريليشنال داتا موديل. الريليشنال داتا موديل ده موديل مشهور جدا. شايف؟ بيوريك الاستراكشر بتاع البيانات. شايف هنا الاستراكشر بيرسل لك البيانات في صوره جداول كانها فعليا مخزنه على الداتابيس بالشكل ده. فبيقول لك مثلا في جدول اسمه امبلويي وهيبقى في عمود اسمه كذا وعمود اسمه كذا وعمود اسمه كذا، وفي جدول اسمه ديبارتمنت هيبقى في عمود اسمه ديبارت نيم، وفي عمود اسمه ديبارت نمبر، وفي عمود اسمه مانجر SSN وهكذا. وكمان بيوريك الارتباط اللي بين الانتيتيز دي وبعضها او بين الجداول دي وبعضها. الجدول ده يا شباب بيسموه ريليشن. بيسموه ايه؟ ريليشن. خلي بالك اوعى يعني يتلبس عليك موضوع الريليشن والريليشن شيب. لا، الريليشن اللي هو نقصد بيها الجدول اللي قدام حضرتك ده. الريليشن شيب اللي هي العلاقه اللي كانت بتربط بين الانتيتي والتاني اللي احنا لسه متكلمين عليها، دي بيسموها ريليشن شيب، علاقه. انما ده بيسموه الجدول ده بيسموه ايه؟ ريليشن او بيسموه تيبل. فده ريليشن وده ريليشن وده ريليشن، صح؟ عشان كده سموه ايه؟ ريليشنال داتا موديل. ماشي؟ خلاص؟ يبقى الريليشنال داتا موديل ده موديل يندرج تحت الكاتيجوري بتاعت الريبريزنتيشنال داتا موديلز، وبيبين لي ازاي الاستراكشر بتاع الداتا مخزنه فعليا فين، وهي مخزنه فعليا على، او يعني صوره للداتا وهي مخزنه فعليا على ايه؟ الداتابيز. لكن طبعا لا يحتوي التفاصيل بقى اللي هي الفيزيكال ديتيلز، الداتا دي مخزنه على السي ولا الدي، مخزنه على السيرفر ده ولا السيرفر الثاني، ملوش دعوه بالكلام التفاصيل اللي هي الفيزيكال دي او التكنيكال الزياده دي. ماشي؟ تمام. الفيزيكال داتا موديلز دي بقى الكاتيجوري اللي تحت خالص اللي احنا قلنا عليها اللو ليفل دي. describes how data is stored as files in the computer by representing information such as record formats, record ordering and access buses. بيقول لي الفيزيكال داتا موديلز اللي هي الموديلز اللي تحت دي خالص اللي في اللو ليفل دي بقى بتهتم بايه؟ ازاي الداتا از ستورد، الداتا بيتم تخزينها ازاي فعليا، صح؟ وبيقول لك بتهتم بقى مثلا ايه؟ الريكورد فورماتس، الفورمات اللي انت مستخدمها في تخزين الداتا في الفايلز، الاوردرنج بتاع الريكوردز دي، الترتيب بتاعها، الاكسس باسز. الاكسس باسز دي يعني ايه؟ كلمه اكسس باس قال لك اهو الاكسس باس is a structure that makes the search for particular database records efficient. دلوقتي انا عشان اروح اجيب البيانات من الداتابيز بعمل ايه؟ لو فاكر انا في شابتر 1 قلت ان الريكورد الكويري بيجي من اليوزر او البروجرامر، الداتابيز مانجمنت سيستم بيستقبله، بيعمل له ما يسمى بالايه؟ بالبروسيسنج، صح؟ بيعمل اناليسيز للكويري ده. الكويري اللي جاي ده هنفذه ازاي؟ هجيب البيانات بتاعته منين؟ صح؟ فبيعمل ما يسمى بالكويري بلان. كويري بلان يعني الخطه او الخطوات اللي هتتبعها عشان اجيب البيانات فعليا منين؟ من الداتابيز، صح؟ فهنا الفيزيكال داتا موديل بيهتم بقى بالتفاصيل دي. منها الاكسس باس. الاكسس باس الطريقه او الطريق اللي هتتبعه
عشان اجيب البيانات من الداتابيز ايه efficiently بكفاءه. ماشي؟ طيب قال لك we discuss الفيزيكال ستورج تكنيكس اند اكسس ستراكشر ان شابتر 17. شابتر 17 او الفصل 17 من الكتاب ده هو بقى اللي مهتم اكتر بالكلام عن الفيزيكال داتا موديلز وتفاصيلها. قال لك من ضمن الاكسس باسز المعروفه اللي هو الاندكس. الاندكس يعني ايه؟ الاندكس اللي هو الفهرس، صح؟ انت لما بتجيب بيانات في الكتاب، معلومه في الكتاب عاوز توصل لها بسرعه، بتعمل ايه؟ بروح ابص في الكتاب بتاعي في الاندكس، ادور مثلا اقول انا عاوز حاجه عن الاي ار دي، فيقول لي صفحه 20 صفحه 50 صفحه 100، اروح متوجه مباشره لصفحه 100 واجيب المعلومه، صح؟ نفس الكلام في الداتابيز. انا عندي بيانات بالملايين، مش بدل ما اقعد ادور بيان داتا ايتم فاليو ده هياخد وقت طويل. بيعملوا حاجه اسمها ايه؟ الاندكسز. الاندكس قال لك an example of access buses that allows direct access to data. شفت؟ بيخليك او بيمكنك تعمل دايركت اكسس، توصل مباشره للداتا اللي انت عاوزها زي الكتاب بالظبط. طيب قال لك it is similar to the index at the end of this book. شوف نفس الاندكس اللي في اخر الكتاب بتاعنا ده except that it may be organized in a linear hierarchical اللي هو tree structure or some other factor. طيب هنا بيتكلم عن شكل تخزين الاستراكشر اللي هو اسمه الاندكس، فيعني ده تفاصيل ما تهمنيش، لكن انا يهمني تعرف ان الاندكس مثال من امثله الاكسس باثز واللي بتستخدم للحصول او الوصول دايركتلي تو ايه؟ الداتا ايتم اللي انا محتاجه. واضح يا جماعه؟ تمام. ننتقل بعد كده للبوينت ثانيه وهي اللي بتتكلم عن يعني ايه السكيما؟ يعني ايه الانستنس؟ يعني ايه الداتابيز ستيت؟ اقرا معايا كده بيقول ايه؟ In any data model في اي data model it is important to distinguish between the description of the database and the database itself. شوف بقى الكلام، يقول لك لازم تقدر تفرق او لازم تكون عارف تفرق بين الديسكريبشن بتاع الداتابيز وبين الداتابيز نفسها. الداتابيز نفسها فيها البيانات اللي انت بتخزنها، فيها احمد ومحمد واتولد سنه كذا وتعين سنه كذا وخد درجات قد كذا، البيانات فعليه. لكن الديسكريبشن بتاع الداتابيز لا، الديسكريبشن بتاع الداتابيز ده بيتكلم عن ايه هي الداتا تايبس المستخدمه، ايه هي الكونسترينز اللي موجوده، ايه هي الاستراكشر اللي استخدم عشان تخزين البيانات دي. خلي بالك. فهو هنا بيقول لك ان description of a database is called the database schema. يبقى database schema يعني ايه؟ database schema is the description of a database. يبقى الديسكريبشن بتاع الداتابيز هو اللي بيسموه database schema. يبقى دي كده اول تعريف خلصنا منه. طيب بيقول لك which is specified during the database design and is not expected to change frequently. داتابيز سكيما هو الديسكريبشن بتاع الداتابيز اللي عملناه في المرحله بتاعت الداتابيز ديزاين. مش هنا مرينا بمرحله اسمها الداتابيز ديزاين اللي هنا صممنا فيها قاعده البيانات وحددنا شكل الجداول والاستراكشر بتاع كل جدول والداتا تايبس اللي هتستخدم والقيود او الكونسترينز اللي هتتحط على البيانات. اللي احنا عملناه في الداتابيز ديزاين ده هو الداتابيز سكيما. وده مش متوقع ان كل شويه نغيره، صح؟ مش متوقع. التغيير فيه بيبقى ايه؟ ريرلي او نادرا يعني. طيب بيقول most data models have certain conventions for displaying schemas as diagram. معظم الداتا مودلز بتعبر عن الداتابيز سكيما في صوره ايه؟ diagrams زي اللي قدام حضرتك ده سكيما موضحه ان في عندي جدول هيبقى اسمه student، هيبقى متخزن فيه بيانات زي النيم والنمبر والكلاس والميجور. هيبقى عندي تيبل تاني اسمه كورس طبعا في بقى سكيما تانية يكون موضحه ديتيلز اكتر زي الريليشن شيبس العلاقات. في سكيما تانية تبقى موضحه داتا تايبس وما الى ذلك. طيب فهو بيقول a displayed schema is called a schema diagram. يبقى الدياجرام او الرسمه اللي بستخدمها للتعبير عن السكيما بنسميها سكيما دياجرام. كلام منطقي يعني، صح؟ طيب فبيقول لك فيجر اللي قدام حضرتك ده shows a schema diagram for the database اللي موجوده فين؟ في فيجر 1.2. طيب
The diagram displays the structure of each record type. شايف؟ يبين الاستراكشر بتاع الريكورد تايب او الجدول. But not the actual instances of records. لكنه ما بيمثلش فعليا البيانات، صح؟ يعني هنا مش هعمل انا دايجرام عشان اشرح فيه بيانات احمد والايدج 30 والسيتي رياض، لا. انا الدايجرام بيوضح ايه؟ بيوضح الاستراكشر البناء بتاع الجدول، لكن انا ما بهتمش بالانستنسز. الانستنسز بقى المقصود بيها ايه؟ اللي هي الداتا فعليا. لا. طيب خليك معايا بقى هنا. بيقول ايه؟ the actual data in a database may change quite frequently. طبعا الداتا الفعليه في الداتابيز بتتغير بصوره مستمره، صح ولا لا؟ طبعا الداتا موجوده في الداتابيز، بضيف صفوف جديده او ريكوردز جديده، بعمل ابديت لريكوردز موجوده، بحذف ريكورد قديم، صح؟ وما الى ذلك. فهي على طول ايه؟ بتتغير فريكوينتلي، يعني بصوره ايه؟ مستمره، او بصوره كتيره يعني. طيب for example the database shown in figure 1 changes every time we add a new student. طبعا بيقول لك الداتابيز اللي وريناها لك دي بتتغير كل ما نضيف ستودنت جديد، صح؟ او كل ما ندخل جريد جديده. طيب فبيقول ايه بقى؟ خلي بالك بقى من التعريف. بيقول بقى الداتا in the database at a particular moment in time is called a database state or snapshot. ادي بقى التعريف اللي عاوزين نوصل له من الايه؟ من الكلام الكتير ده. الديسكريبشن بتاع الداتابيز قلنا عليه اللي هو اسمه ايه؟ اسمه السكيما، تمام. لكن الداتا اللي هي موجوده فعليا في الداتابيز في لحظه معينه دي بنسميها ايه؟ داتابيز ستيت او سناب شوت. عارف سناب شوت يعني ايه؟ يعني صوره، خدت صوره كأن ايه؟ رحت فاتح الداتابيز ورحت مصورها صوره. الصوره دي بيسموها ايه؟ داتابيز ستيت. طيب لو اتضاف ريكورد جديد على الداتابيز يبقى الصوره دي اتغيرت، صح؟ يبقى عندي داتابيز جديده. طب اتحذف ريكورد من الداتابيز يبقى الصوره اتغيرت، صح؟ يعني عندي داتابيز ستيت جديده. طيب حذفت ريكورد يبقى الصوره اتغيرت، يبقى عندي داتابيز ستيت جديده وما الى ذلك. يبقى الداتابيز ستيت هي الداتا اللي موجوده في الداتابيز فعليا في لحظه معينه، ماشي؟ تمام. It is also called the current set of occurrences or instances. وايضا ممكن تسميها اللي هي دي current set، يعني المجموعه الفعليه من الاوكيرنسز او الانستنسز. الانستنسز يعني ايه؟ النسخ، نسخ البيانات دي. عشان انت عندك حددت انت الاستراكشر اهو، قلت ان انا عندي نيم وستودنت وكلاس وميجور. طيب جاء دلوقتي بقى هيبدا كل اللي يحط بياناته كانه بنقول عليه انستنس، صوره من البيانات دي. احمد والستودنت نمبر بتاعه مثلا 20، وفي الكلاس اللي اسمه 3B 12 مثلا وما الى ذلك. جه واحد تاني اسمه انستنس جديد، جه واحد تالت اسمه انستنس جديد، جه واحد عاشر اسمه انستنس جديد، صح؟ يبقى دول الايه؟ يبقى ده الاستراكشر، واللي بيجوا بعد كده البيانات الفعليه دي بنسميها ايه؟ انستنسز او اوكيرنسز، ماشي؟ طيب بعد كده هننتقل لما يسمى بال3 سكيما اركتكتشر. 3 سكيما يعني 3 طبعا يعني 3 سكيما. خلاص عرفنا سكيما اللي هي الديسكريبشن بتاعه الداتابيز. فبيقول لي 3 سكيما معناها ان انا عندي ايه؟ 3 سكيما. طيب يعني ايه بقى؟ تعالى نقرا كده ونفهم. بيقول ايه؟ The goal of the 3 schema architecture، الهدف من ال 3 schema architecture ايه؟ is to separate the user applications from the physical database. هنا انا عاوز اعمل فصل بين اليوزر ابلكيشنز او البرامج اللي اليوزر بيكتبها كانترفيس ومن خلالها بيتعامل مع الداتابيز عن الداتابيز نفسها. تمام؟ يبقى الهدف ان انا افصل اليوزر ابلكيشنز from the physical database، من الداتابيز نفسها. طيب هو بيقول لي في الاركتكتشر دي او في الهيئه دي او في البناء ده schemas can be defined at the following 3 levels. قال لك انا هقسم السكيماز على 3 ليفل او 3 مستويات، ماشي؟
طيب قال لي عندي ما يسمى بالانترنال ليفل. الانترنال ليفل has an internal scheme. الانترنال ليفل يا جماعه اللي هو الليفل اللو ليفل خالص، او نقدر نقول عليه الفيزيكال ليفل، اللي هو كان بيهتم بايه؟ برافو عليك، بيهتم بالديتيلز بتاعه الاستورج، التفاصيل، كيفيه تخزين البيانات فيزيكالي، صح؟ طيب فبيقول ايه؟ الانترنال سكيما دي which describes the physical storage structure of the database، بتوصف الفيزيكال storage structure بتاعت الداتابيز. The internal schema uses a physical data model. طبيعي صح؟ الفيزيكال ليفل عشان اعبر عن البيانات اللي فيه هستخدم داتا موديل معين. الداتا موديل ده هيكون ايه؟ صح؟ هيكون فيزيكال داتا موديل، صح ولا لا؟ صح. يبقى uses a physical data model and describes the complete details of data storage and access paths for the database. وده بيعمل وصف كامل وشامل للداتا ستورج، كيفيه تخزين البيانات، and الاكسس باثز او وطرق الوصول للبيانات اللي احنا اتكلمنا عليها في السلايد اللي قبل كده. خلاص؟ يبقى دي اول سكيما عندنا اللي هي الانترنال سكيما، ودي اللي بتهتم بالايه؟ باللو ليفل، وبتهتم بالديتيلز بتاعت الاستورج ستراكشر. ماشي؟ تمام. عندنا بعد كده الكونسبشوال ليفل. ده ليفل اعلى من الايه؟ الليفل اللي هو الانترنال، اللي هو اللو، اللي هو الفيزيكال. الكونسبشوال ليفل has a conceptual scheme. تمام. الكونسبشوال سكيما بقى بتعمل ايه؟ describes the structure of the whole database for a community of users. The conceptual schema hides the details of physical storage structure and concentrates on describing entities, data types, relationships, user operations and constraints. طيب الليفل اللي احنا بنتكلم عليه دلوقتي بيسموه الكونسبشوال ليفل. احنا قلنا الكونسبشوال اللي هو اقرب الى ذهن المستخدم، صوره ما فيهاش تفاصيل، ما فيهاش ديتيلز. الكونسبشوال ليفل في كونسبشوال سكيم برضه نفس الكلام، بتخفي التفاصيل اللي كانت موجوده فين؟ في الفيزيكال ليفل، وبتهتم اكثر بوصف الهول داتابيز. الهول يعني ايه؟ الداتابيز كليا كده، او ما ايه؟ على بعضها كده. فبتوصف ايه؟ بتوصف الانتيتيز، الكيانات اللي بنحتفظ عنها ببيانات، الداتا تايبس، الريليشن شيبس، العلاقات، اليوزر اوبريشنز، العمليات اللي اليوزر بيستخدمها عشان يتعامل مع البيانات، اند الكونسترينز اللي هي الايه؟ القيود اللي موجوده فين؟ على الداتابيز. طيب بيقول لك الكونسبشوال سكيما عاده ما بتستخدم ايه؟ ريبريزنتيشنال داتا موديل عشان تعبر عن الداتا اللي فيها، فبستخدم ايه؟ ريبريزنتيشنال داتا موديل اللي هو الموديل الوسيط. فاكر؟ ارجع للسلايد اللي قبل كده. طيب يبقى الكونسبشوال سكيما بتستخدم انهي موديل؟ بتستخدم الريبريزنتيشنال داتا موديل. قال لك ده used to describe the conceptual schema when a database system is implemented. تمام يا جماعه؟ خلاص؟ واضح؟ يبقى دي تاني ليفل عندنا في ال 3 سكيما اركتكتشر. تالت ليفل اللي هو الاكسترنال او الفيو ليفل. الاكسترنال ليفل او الفيو ليفل ده الليفل اللي هو يخص مين؟ اليوزرز مباشره. احنا قلنا قبل كده لما كنا بنشرح في الشابتر 1 كل يوزر عندنا بيخش على الداتابيز بيبقى ليه فيو تخصه. الفيو اللي هي ايه؟ مجموعه البيانات اللي هو مهتم بيها، صح؟ فعشان كده بيسموه ايه؟ الفيو ليفل، او بيسموه الاكسترنال. اكسترنال ليه؟ لان اللي بيستخدم الفيو ده من بره الداتابيز، صح؟ فالاكسترنال او الفيو ليفل includes a number of external schemes، بيضم مجموعه من الاكسترنال schemes or user views، ادي اللي قلنا عليها. each external schema، كل external schema من دول describes the part of the database that a particular user group is interested in and hides the rest of the database from that user group. يقول لك كل external schema بتوصف جزء من الداتابيز. انهي جزء؟ الجزء اللي مجموعه اليوزرز دول مهتمين بيه فقط. يبقى انا لو محاسبين ههتم مجموعه من البيانات اللي تخص الحسابات بتاعتي، صح؟ فهنعمل اكسترنال سكيما
للمين؟ للمحاسبين، فيها وصف للداتابيز او للبارت من الداتابيز اللي هم مهتمين بيه. انا لو مدرسين يبقى المدرسين ليهم اكسترنال سكيما تخص المدرسين، يعني ايه؟ تخص او توصف او تعمل ديسكريبشن للبارت من الداتابيز اللي يخص المدرسين او الجزء اللي يخص المدرسين وهكذا. وفي نفس الوقت بخفي hides the rest of the database from the user group، وبخفي باقي الداتابيز من الايه؟ من اليوزرز دول، ما لهمش علاقه بيها ولا ايه تخصهم، فبخفي الجزء من الداتابيز اللي هم ما بيستخدموش ولا بيتعاملوا معاه. خلاص؟ طيب. ادي الرسمه اللي توضح لنا بقى الثري سكيما اركتكشر كامل. هنا الانترنال سكيما موجوده فين؟ في الانترنال ليفل اللي هو هنقدر نقول عليه اللو ليفل او الفيزيكال ليفل. ودي بتوصف ايه؟ دي بيهمها توصف الستورج ستراكشر، التفاصيل بتاعت كيفيه تخزين البيانات and how the data are organized، وكيفيه تنظيم البيانات فين؟ في الفيزيكال ستورج. طيب الليفل اللي فوق على طول اسمه conceptual schema، اللي هي تبقى موجوده في انهي ليفل؟ في الكونسبشوال ليفل. دي بتهتم بايه؟ بتهتم بوصف الداتابيز ككل بدون ذكر التفاصيل بتاعه الفيزيكال ستورج. طيب اخر ليفل فوق اللي هو الاكسترنال ليفل او الاكسترنال فيوز او الاكسترنال سكيما، ودي مالها؟ دي تخص كل مجموعه يوزرز على حده، كل مجموعه يوزرز مهتمين بجزء معين من الداتابيز، فبنعمل اكسترنال سكيما اللي تتوافق مع الجزء اللي هو ايه يخصهم، وبنخفي عنهم باقي الداتابيز. واضح كده يا جماعه؟ تمام؟ ادي تقسيم الداتابيز في 3 ليفلز. بعد كده ظهر عندي مصطلح ما يسمى بالايه؟ بالداتا اندبندنس. يعني ايه داتا اندبندنس؟ داتا اندبندنس يعني الاستقلاليه، صح؟ استقلال، اندبندنس دي يعني استقلال. طيب يعني ايه داتا اندبندنس؟ قال لك داتا اندبندنس can be defined as the capacity to change the schema at one level of database system without having to change the schema at the next higher level. الداتا اندبندنس معناها امكانيه اللي انا اعدل الداتابيز سكيما at one level without having، بدون الاضطرار اللي انا اعدل الداتا السكيما في الايه؟ في الهاير ليفل. تاني، الداتا اندبندنس معناها امكانيه تعديل السكيما في وان ليفل بدون الحاجه او الاضطرار الى تعديل السكيما في الهاير ليفل، في الليفل اللي فوقيه. بمعنى ايه؟ هنفترض ان انا دلوقتي جيت هنا في الانترنال سكيما عملت بعض التعديلات، بدل مثلا ما الداتا كلها موجوده على سيرفر واحد قسمتهم على 2 سيرفرز. مثلا بدل ما الداتا عندي مثلا مخزنه على الهارد درايف اللي اسمه سي، ضفت درايف جديد اسمه دي مثلا ووزعت الداتا عليهم. التغييرات اللي انا بعملها في الاستورج ستراكشر دي مش شرط ابدا ولا ضروري على اساسها اعدل الكونسبشوال سكيم، مش شرط ابدا. ده بيسموه ايه؟ الداتا اندبندنس. طيب الداتا اندبندنس عندك منها نوعين. عندنا لوجيكال داتا اندبندنس، ودي معناها ايه؟ قال لك is the capacity to change the conceptual schema without having to change the external schema or application programs. يبقى ادي اول نوع. اللوجيكال داتا اندبندنس معناها اللي انا اقدر اعدل في الكونسبشوال سكيما without having، بدون الاضطرار ان انا اعمل تشينج فين؟ في الاكسترنال سكيما او في الاكسترنال فيو. خلاص؟ طيب هنا بص شوف الراجل بيقول لي ايه؟ بيقول لي we may change the conceptual schema to expand the database by adding a record type or data item. انا ممكن اعمل تعديل في الكونسبشوال سكيما بان اضيف ريكورد تايب جديد، اضيف تيبل جديد، اضيف داتا ايتم جديد.
بدون الحاجه ان انا اعدل في الاكسترنال فيو او ان اعدل في الاكسترنال سكيم. مفهوم يا جماعه؟ طيب النوع الثاني الفيزيكال داتا اندبندنس. ايه هو الفيزيكال داتا اندبندنس؟ is the capacity to change the internal schema without having to change the conceptual scheme. يعني القدره دي بقى مين؟ الفيزيكال داتا اندبندنس، دي معناها القدره ان انا اعدل او الامكانيه ان انا اعدل في الفيزيكال سكيما او في الانترنال سكيما without having بدون الاضطرار to change الكونسبشوال سكيما، بدون الاضطرار ان انا اعدل او اغير فين في الكونسبشوال سكيما. دي بيسموها ايه؟ فيزيكال داتا اندبندنس. اعدل في الليفل ده في السكيما اللي في الليفل بتاع الانترنال ده بدون ما اضطر ان انا اعدل في السكيما بتاعت الايه؟ الكونسبشوال ليفل. ماشي؟ تمام. طيب ادي ملخص للي احنا كنا بنقوله دلوقتي. اما تاخد السلايدز راجع عليها برضو لو حبيت تجمع اللي انت قلته اللي احنا قلناه في ايه؟ في نقاط محدده من هنا. بعد كده انتقلنا لما يسمى بالداتابيز مانجمنت سيستم لانجوج، يعني اللغات اللي بستخدمها مع الداتابيز مانجمنت سيستم. عندنا اهم لغه عندنا اللي هي الداتا ديفينيشن لانجوج. داتا ديفينيشن لانجوج بيختصروها DDL، وهي عباره عن ايه؟ مجموعه الاوامر اللي بستخدمها عشان اعمل ديفاين السكيمز، عشان اعرف السكيما. DDL يا جماعه هي مجموعه الاوامر اللي بستخدمها عشان ابني بيها الداتابيز. يعني الاوامر اللي انت درستها في المعمل بتاعت كرييت تيبل، التر التيبل لو عاوز تعدل في الجدول، تضيف كونسترين، تشيل كونسترين، محتاج تكتب اوامر صح؟ الاوامر دي بيسموها DDL او داتا ديفينيشن لانجوج. يبقى داتا ديفينيشن لانجوج او DDL هي مجموعه الاوامر المستخدمه في تعريف السكيما او بناء الداتابيز يعني. طيب اللغه الثانيه المهمه اللي هي الداتا مانيبيوليشن لانجوج او بيختصروها DML. DML دي مجموعه الاوامر اللي بستخدمها عشان اتعامل مع البيانات، عشان اتعامل مع الايه؟ البيانات المخزنه في الداتابيز. التعامل مع البيانات ده معناه ايه؟ عاوز اعمل ريتريف، استرجع بيانات من الداتابيز. عاوز اعمل انسيرشن، ادخال بيانات في الداتابيز. عاوز اعمل ديليت، اعمل حذف البيانات موجوده. عاوز اعمل موديفيكيشن، عاوز اعمل تعديل او تحديث على البيانات اللي موجوده فين؟ في الداتابيز. مجموعه الاوامر دي اسمها DML او داتا مانيبيوليشن لانجوج. واضح ده يا جماعه؟ طيب عندنا لغتين تانيين، ستورج ديفينيشن لانجوج. ستورج جايه من اسمها، يعني ايه ستورج؟ برافو عليك، يعني تخزين صح؟ ستورج ديفينيشن لانجوج بيختصروها SDL، ودي سبيسيفايز ذا انترنال سكيما. يبقى انا لو عاوز اتكلم مع الديتيلز، مع التخزين، مع اوامر بتهتم بالستورج ستراكشر، يبقى هستخدم انهي اوامر؟ الاوامر دي اللي هي الستورج ديفينيشن لانجوج. طيب عندي الفيو ديفينيشن لانجوج او الVDL، دي سبيسيفايز اليوزر فيوز مابينج تو كونسبشوال سكيما. ده لو انا عاوز اوصف او اتعامل مع الاكسترنال سكيماز فبستخدم مجموعه الاوامر اللي اسمها ايه؟ فيو ديفينيشن لانجوج. خلاص واضح؟ تمام. بعد كده هننتقل للكلام عن ما يسمى بالايه؟ الداتابيز سيستم انفايرمنت. انفايرمنت المقصود بها ايه؟ البيئه صح؟ المقصود بها ايه؟ يعني الداتابيز سيستم بيتكون من ايه؟ هنا في النقطه دي اول حاجه هنتكلم فيها اللي هي الداتابيز مانجمنت سيستم كومبوننت موديولز. الكومبوننت موديولز معناها ايه؟ الداتابيز مانجمنت سيستم ده احنا قلنا عليه عباره عن ايه لو تذكر في شابتر 1؟ قلنا ده عباره عن سوفت وير باكج، او قلنا عليها كولكشن اوف بروجرامز صح؟ مجموعه من البرامج اللي هي بتساعد اليوزر في انه يتعامل مع قواعد البيانات من اول الانشاء او الكريشن والمينتننس حتى ان هو ايه؟ يعمل ديستراكشن او يتخلص من الداتابيز لو ما بقاش محتاجها. فالداتابيز مانجمنت سيستم مش برنامج واحد، لا ده عده برامج. كل برنامج
او كل كومبوننت مكون من المكونات بتاعت الداتابيز مانجمنت سيستم مسؤول عن بعض الوظائف في الداتابيز سيستم ككل. ففي الفقره دي هيبدا يديني كده فكره، يعني نقول ايه، فكره مبسطه عن الدور بتاع كل كومبوننت من الكومبوننتس بتاعت الداتابيز. طيب فهو اول حاجه بيقول لي ان الداتابيز والداتابيز مانجمنت سيستم كاتالوج. طبعا الداتابيز خلاص معروفه، الداتابيز مانجمنت سيستم كاتالوج اللي هو ايه؟ اللي احنا قلنا عليها الميتا داتا، اللي قلنا عليها الديفينيشن، صح؟ اللي قلنا عليها الديسكريبشن بتاع البيانات اللي بيخزن في الداتابيز باسم ايه؟ الداتابيز مانجمنت سيستم كاتالوج. طيب are usually stored on disk، طبعا بيتخزنوا على الديسك. access to the disk is controlled primarily by the operating system. مبدئيا الاكسس للديسك، عمليات ان انا اعمل اكسس على الديسك واقرا من الديسك بيانات، قال لك عاده دي بتتم بواسطه مين؟ او تحت الكنترول بتاع مين؟ بتاع الاوبريتنج سيستم او نظام التشغيل. which schedules disk read ورايت، ده اللي بيجدول عمليه الريد والرايت. الديسك ريد يعني هقرا من على الديسك معلومه او داتا ايتم، ورايت يعني هعمل ابديت على الديسك. طيب many database management systems have their own buffer management module. يبقى اول موديول لو هنتعامل معاه او اول كومبوننت هنتعامل معاه اسمه ايه؟ buffer management module. كلمه بافر يا جماعه مطلقه كده معناها مكان في الميموري بحجزه عشان اعمل فيه شغل. تعرف انا اصلا العمليات اللي بعملها، عمليه التحديث و ما بتتمش على الديسك مباشره، لا انا باخد نسخه من الداتا ايتمز بحطها عندي في الميموري. المكان اللي بحطها فيه في الميموري ده بيسموه ايه؟ بافر. فانا عندي ما يسمى بافر مانجمنت موديول. ده معمول ليه بقى؟ خلي بالك اهو، قال لك ده تو سكيدول ديسك ريد رايت، ده اللي بيعمل جدوله لموضوع الديسك ريد رايت، الكتابه على الديسك والقراءه من الديسك. طيب because this has a considerable effect on performance. بيقول لك الموضوع ده يا جماعه، موضوع ان انا اكتب على الديسك او اقرا من الديسك، لو انا عملت له كنترول بحيث ان انا اقلل على قد ما اقدر مرات الكتابه او القرايه من الديسك، ده بيؤدي الى تاثير كبير فين؟ في البرفورمانس، في الاداء بتاع الداتابيز. ليه؟ لان طبعا كل مره انا بكتب على الديسك ده وقت، ده تايم، اما بقرا من الديسك ده برضه تايم. فانا لو عرفت اعمل كنترول للريد والرايت بحيث اقلل على قد ما اقدر مرات الريد ومرات الرايت، يبقى ده بصفه عامه هيزود البرفورمانس بتاعي. صح؟ طيب تاني حاجه عندك هاير ليفل ستورد داتا مانجر. ده كومبوننت ايضا من ضمن الكومبوننتس اللي موجودين فين؟ في الداتا بيز مانجمنت سيستم موديولز. ده بقى بيعمل ايه؟ قال لك ده controls access to the database management system information that is stored on disk. يبقى ده وظيفته ايه؟ ده اللي بيمانج او بيعمل كنترول to access الداتابيز مانجمنت سيستم انفورميشن. يبقى دلوقتي ده اللي بيعمل كنترول على عمليه الحصول على معلومات من الداتابيز بتاعتنا. طيب where is it is part of the database or the catalog. سواء كانت البيانات دي موجوده في الداتابيز او موجوده في الداتابيز ايه؟ كاتالوج. خلاص؟ يبقى مين ده اللي بيقوم بقى بالموضوع ده؟ اللي هو ايه؟ ستور داتا مانجر. طيب بعد كده بيقول لك ايه؟ let us consider the top part of figure 2 3. figure 2 3 ده اللي هو ده الرسمه اللي قدام حضرتك دي. الرسمه دي فيها شرح للداتابيز انفايرمنت بتاعتنا او للداتابيز سيستم انفايرمنت او البيئه بتاعت الداتابيز سيستم. فهو بيقول لك هنا لو انت شفت التوب بتاع الرسمه دي اللي هو يعني الجزء الاولاني من الرسمه، it shows interfaces for the database administrator staff, casual users who work with interactive interfaces to formulate queries, application programmers who create programs using some host programming language, and parametric users who do data entry work by supplying parameters to predefined transactions. ايه الكلام الصعب ده؟ ولا صعب ولا حاجه.
بالراحه كده. يقول لك خلي بالك كده ان الطب بتاع الرسمه دي، الطب بتاع الرسمه دي اللي هو الجزء اللي احنا بنتكلم فيه دلوقتي ده اهو. ده بيوضح ايه؟ بيوضح الانترفيسز المختلفه اللي من خلالها اليوزرز بيتعاملوا مع الداتابيز سيستم. ازاي؟ قال لك انا عندي داتابيز ادمنستريشن ستاف، صح؟ عندي مجموعه داتابيز ادمنستريتورز، عندي كاجوال يوزرز، عندي ابلكيشن بروجرامرز، عندي بارامتريك يوزرز. دول كلهم انواع اليوزرز اللي بيتعاملوا مع مين؟ مع الداتابيز سيستم. طيب الدي بي اي ستاف ده بيعمل ايه؟ ده بيعمل بروفايد او بيدينا الدي دي ال ستيتمنتس. الدي دي ال ستيتمنت اللي هي ايه احنا قلنا عليها؟ الدي دي ال اللي هي داتا ديفينيشن لانجويج، يعني الاوامر اللي بنستخدمها عشان نبني الداتابيز، عشان نعمل ديفاين للاستراكشر بتاع الداتابيز، نعمل ديفاين للكونسترينز اللي هنحطها على الداتابيز وما الى ذلك. طيب والبريفليج كوماند اللي هي الصلاحيات اللي بيمنحها او بيمنعها الداتابيز ادمنستريتور. لو قلنا الداتابيز ادمنستريتور ده هو اللي بيديك الصلاحيات او بيمنع عنك الصلاحيات، صح؟ فهنا دي الاوامر اللي بيستخدمها عشان يعطي مستخدم صلاحيه او يمنعه من صلاحيه معينه كانت ليه. الكاجوال يوزرز دول بيعملوا ما يسمى بالانتراكتيف كويري. الانتراكتيف كويري دي طريقه في التعامل مع الداتابيز ان هو يدي لك زي تول كده او يدي لك يوزر انترفيس من خلالها تقدر تكتب ايه؟ كويريز بشكل مبسط يعني. الابلكيشن بروجرامرز مفهومين، دول البروجرامرز اللي بيعملوا الابلكيشن بروجرامز، بيكتبوا برامج عشان تعمل انتراكشن مع الداتابيز، صح؟ انا ممكن اكتب برنامج بالسي شارب، اكتب برنامج بالسي بلس بلس، اكتب برنامج باي لغه برمجه عشان يكون هو الانترفيس للداتابيز، صح؟ صح. البارامتريك يوزرز دول عباره عن ايه؟ دول مستخدمين بيشتغلوا في موضوع الداتا انتري. بيبقى عندي ترانزاكشنز وبروسيجرز جاهزه وفانكشنز جاهزه في الداتابيز، وهم بيباصوا البارامترز للفانكشنز دي. مش انت خدت في البرمجه انت بتعمل الفانكشن والفانكشن دي بيبقى لها بارامترز، ولو عايز تستدعي الفانكشن بتعمل ايه؟ كل اللي بتعمله انك انت بتبعت البارامترز دي، صح؟ او بتبعت المتغيرات دي ويتم استدعاء الفانكشن. نفس الكلام هنا البارامتريك يوزرز دول. ماشي؟ طيب هنا في شيء من التوضيح بقى. يقول لك عندك حاجه اسمها ايه؟ دي دي ال كومبايلر اللي هو على الرسمه. الدي دي ال كومبايلر، شايف؟ من اسمه كده كومبايلر يعني ايه؟ انت راجل دارس برمجه. الكومبايلر ده البرنامج اللي هيستقبل الدي دي ال ستيتمنتس، صح؟ ويشوفها صحيحه ولا مش صحيحه، سليمه ولا مش سليمه، ويبدا ايه؟ ينفذها. طيب فالدي دي ال كومبايلر بروسيسز سكيما ديفينيشنز specified in the DDL and stores description of the schema اللي هي الميتا داتا in the database management system كتالوج. صح ولا لا؟ يبقى ادي دور الدي دي ال كومبايلر، ادي كومبوننت كمان. ده بيستقبل الدي دي ال ستيتمنت، يعمل لها بروسيسنج، ويقوم بتخزين الديسكريبشن او الديفينيشن بتاع الداتابيز فين؟ في الداتابيز كتالوج. شايف اهو السهم بتاعه ماشي اهو للداتابيز كتالوج. طيب بيقول لك طبعا الكتالوج ده includes information such as the names and the sizes of files, names and data types, الداتا ايتمز، storage details وما الى ذلك. طبعا الكتالوج احنا قلنا عليه قبل كده، قلنا ده بيبقى فيه الديسكريبشن بتاع البيانات اللي موجوده، فيبقى فيه اسماء الفايلز، يبقى فيه اسماء الداتا تايب، الفيلدز اللي هنخزنها في التيبلز، كل فيلد الداتا تايب بتاعه ايه، الكونسترينز اللي على ايه وما الى ذلك. طيب خلينا نكمل. الكاجوال يوزرز and persons with occasional need for information. الكاجوال يوزرز دول او الاشخاص اللي هم بيبقى احتياجاتهم احتياجات مؤقته، occasional يعني ايه؟ موسميه. occasional need for information from the database interact using some form of interface which we call interactive query. اليوزرز اللي هم الكاجوال يوزرز دول او الاشخاص اللي لهم احتياجات موسميه او مؤقته او غير دائمه من الداتابيز، عاوزين معلومات بصوره متقطعه يعني من الداتابيز، بيستخدموا انترفيس عشان تسهل عليهم توصيل الكويريز بتاعتهم للداتابيز. احنا بنسمي
الكلام ده ايه؟ انتراكتيف كويري، بنسميه كده انتراكتيف كويري. فالانتراكتيف كويري انترفيس دي هي اللي بتسهل عليهم تكوين الكويريز وارسالها للداتابيز عشان يحصلوا على المعلومات اللي هم ايه عاوزينها. طيب بيقول لك these queries بقى، الكويريز دي اللي هم بعتوها are parsed and validated for correctness of the query syntax, the names of files and data elements and so on by a query compiler. نرجع كده للرسمه. الناس دي بعتت كويريز، الكويريز دي عاوزين نعمل فيها ايه؟ اسف، الناس دي بعتت كويريز، الكويريز دي عاوزين نعمل فيها ايه؟ نتاكد ان اسماء الفايلز اللي هم عاوزينها موجوده، ان الداتا ايتمز اللي هم كتبوها موجوده. هو مثلا عاوز الامبلوي نيم، كتبوا نيم بس وهو متخزن عندنا اي نيم، صح؟ مش ده ايرور؟ ايرور. وبالتالي الكويري كومبايلر ده يقول له لا انت عندك هنا خطا. انا عاوز اجيب البيانات اللي موجوده في الجدول اللي اسمه امبلويي واحنا مسمين الجدول مثلا وركرز، ها؟ وغلط، فهنرد عليه الكويري كومبايلر ده اما ياخد الكويري ويعمل له كومبايل يرد عليه بالايه؟ بالاخطاء، لحد ما نتاكد من صحه الكويري اللي مبعوث هنا. طيب وبعدين قال لك الكويري كومبايلر ده that compiles them، بيعمل لهم compilation into an internal form، بيحولهم للشكل اللي الداتابيز تفهمه، صح؟ بيحولهم للشكل او للغه اللي الداتابيز ايه؟ تفهمها. طيب ايضا عندنا ما يسمى بالكويري اوبتمايزر. الكويري اوبتمايزر ده يعني ايه؟ كلمه اوبتمايزر انت عارفها؟ جاي من اوبتمايز، ها؟ الاوبتمايز معناها ايه؟ يحسن الاداء، يوصل لاحسن مستوى من الاداء. فالكويري اوبتمايزر is concerned with the rearrangement and the possible reordering of operations, elimination of redundancies, and use of correct algorithms and indexes during execution. ايه الكلام الصعب ده؟ ولا صعب ولا حاجه. ركز معايا كده. هنا مش انت عملت كومبايليشن وخلاص استلمت الكويري، عاوز تنفذه بقى، صح؟ طيب احنا ممكن نجيب البيانات بناء على الكويري بتاعك من الجداول بتاعت الداتابيز باكثر من طريقه. فاحنا الكويري اوبتمايزر ده وظيفته ان هو يختار افضل الطرق واقصر الطرق واسرع الطرق للحصول على البيانات من الداتابيز. انا ممكن انفذ الكويري بتاعك بعده طرق، فالكويري اوبتمايزر بيختار لي اسهل الطرق، اقصر الطرق، اسرع الطرق في الحصول على البيانات، صح؟ شوف هو بيقول لك بيعمل ايه؟ بص بيقول لك بيعمل ايه؟ شوف بيقول لك ايه؟ بيعمل ري ارينجمنت. ري ارينجمنت يعني ايه؟ اعاده ترتيب للخطوات. and possible reordering of operations، ويعمل reordering للاوبريشنز العمليات. elimination of redundancies، لو في خطوات متكرره يشيلها يحذفها. طيب and use of correct algorithms، ويستخدم افضل واصح الالجوريثمز اللي هي ايه؟ طرق الحل، صح؟ and indexes، الاندكسز اللي قلنا عليها الفهارس بتاعت البيانات اللي بتخليني ايه؟ اجيب البيانات دايركتلي او بصوره سريعه. طيب عشان يعمل الكلام ده كله بيحتاج ان هو يعمل كونسلتيشن او يعمل ايه؟ الكونسلتس، بيستشير مين؟ السيستم كاتالوج. طب ليه؟ بيطلب منه ايه؟ قال لك بيستشير السيستم كاتالوج for statistical and other physical information about the stored data and generates executable code that performs the necessary operation for the query and makes calls on the runtime processor. ايه الكلام الصعب ده؟ ولا صعب ولا حاجه. الراجل دوت الكويري اوبتمايزر ده عشان يوصل للي انا بقول لك عليه ان هو يوفر لك اسرع طريق واقصر طريق، محتاج يعرف معلومات عن الداتا المخزنه في الداتابيز، صح؟ فبيتعامل مع مين؟ برافو عليك، مين اللي مخزنين فيه احنا الديفينيشن بتاع الداتا او الديسكريبشن بتاع الداتا؟ برافو، الداتابيز كاتالوج. فهو بيتكلم مع الداتابيز كاتالوج ده او داتابيز سيستم كاتالوج عشان يعرف منه بعض المعلومات وبعض الاحصائيات وبعض الفيزيكال انفورميشن عن الداتا ازاي مخزنه فين؟ في الداتابيز.
وبالتالي يعرف ياخد افضل ايه القرارات ويطلع الكود المناسب لتنفيذ الايه الكويري بتاعه. خلاص واضح؟ تمام؟ تمام. بعد كده قال لك الابلكيشن بروجرامرز اللي هم مين؟ اللي هم الناس المبرمجين اللي بيكتبوا البرامج عشان يعملوا ايه برامج كانترفيس للداتابيز. writes a program in host language such as Java, C, C++ that are submitted to a pre-compiler. طيب تعالى نرجع للرسم. بيقول لك البروجرامرز بيكتبوا البرامج بتاعتهم بلغات البرمجه اللي انت عارفها. البرامج بتاعتهم دي بتروح او بتبعت الاوامر بتاعتها لما يسمى بالبري كومبايلر. ادي البري كومبايلر. طيب البري كومبايلر ده بيعمل ايه؟ تعالى نقرا. extracts DML commands from an application program written in host programming language. طيب يبقى اول حاجه هيعملها بيعمل اكستراكت او بيستخلص الدي ام ال ستيتمنتس المبعوثه. ما هو اصلا يا جماعه هو البرنامج دوت مكتوب فيه ايه؟ بيبعت ايه للداتابيز يعني؟ برافو عليك، بيبعت دي ام ال ستيتمنت صح؟ بيبعت يقول له انا عاوز سيلكت كذا فروم كذا وكذا يساوي كذا، يبعت له جمله سيلكت عشان يجيب بيانات. يقول له اعمل انسيرت لكذا، اعمل ابديت لكذا. دي كلها الاوامر اللي بيبعتها الابلكيشن بروجرام للداتابيز. فالبري كومبايلر بيستخرج منه الدي ام ال ستيتمنتس، يبعتها لمين تفتكر؟ اهو شوف، يبعتها للدي ام ال كومبايلر. الدي ام ال كومبايلر ده هو اللي هيبدا يعمل بروسيسنج للدي ام ال ستيتمنتس اللي مبعوثه. صح؟ طيب تعالى نرجع نقرا. يبقى البري كومبايلر اكستراكتس الدي ام ال كوماندز، بياخد الدي ام ال كوماندز from an application program written in host programming language. ماشي. These commands are sent to the DML compiler. طب بيعمل ايه الدي ام ال compiler؟ For compilation into object code for database access. يبقى الدي ام ال compiler بياخد الدي ام ال statements او الاوامر اللي بعتها له الابلكيشن بروجرامر واللي خدها البري كومبايلر عشان يعمل فيها ايه؟ يعمل لها كومبايليشن ويحولها لما يسمى بالاوبجكت ايه؟ كود. الاوبجكت كود ده هو اللي بعد كده بقى هيتنفذ على ايه؟ الداتابيز. تمام؟ طيب خلينا نرجع للرسم. طيب the rest of the program is sent to the host language compiler. بقيت البرنامج بنبعته لما يسمى ايه؟ host language ايه؟ compiler. طيب الهوست لانجوج كومبايلر ده فين؟ اهو على الرسم. بقيه الكود بيروح لمين؟ للهوست لانجوج كومبايلر. يبقى دلوقتي البري كومبايلر بعت الدي ام ال ستيتمنت هنا وبعت بقيه البرنامج لمين؟ للهوست لانجوج ايه؟ كومبايلر. مفهوم يا جماعه؟ طيب وبعدين بقى بعد ما خلاص الكود راح للهوست لانجوج كومبايلر ايه اللي بيحصل؟ بص بقى بيقول لك ايه؟ The object codes for the DML commands. الاوبجكت كود اللي هو ايه؟ الكود اللي نتج عن اما حصل عمليه الكومبايليشن. مش هنا عندنا الدي دي ال كومبايلر والدي ام ال كومبايلر. الدي ام كومبايلر ده بيعمل كومبايليشن للدي ام ال ستيتمنت ويطلع ما يسمى بالايه؟ بالاوبجكت كود. فبيقول لك الاوبجكت كود بتاع الدي ام ال كوماندز ده and the rest of the program والكود اللي نتج من عمليه الكومبايليشن لبقيه البروجرام are linked يعني ايه؟ linked يعني بيتصلوا ببعض forming a canned transaction whose executable code includes calls to the runtime database processor. الكود بتاع الدي ام ال والكود اللي مكتوب بالهوست لانجوج او الهوست بروجرامنج لانجوج اللي قلنا عليها زي السي بلس بلس والجافا وما الى ذلك، بعد ما بيحصل لهم كومبايليشن الكود اللي نتج من عمليه الكومبايليشن اللي بيسموه بيسموه الاوبجكت كود بيرتبطوا مع بعض او يعملوا لينكد مع بعض ويكونوا حاجه اسمها ايه؟ كاند ترانزاكشنز. كاند ترانزاكشنز يعني الترانزاكشنز الايه؟ الجاهزه. الترانزاكشنز اللي هنستخدمها كتير فبيسموها ايه؟ كلمه كاند يعني معبأه او معلبه لو بالانجليزي يعني.
فالكاند ترانزاكشنز دي ترانزاكشنز اللي هنستخدمها كتير، اللي بنستدعيها كتير. الكاند ترانزاكشنز دي الاكسكيوتابل كود بتاعها او الكود اللي بيتنفذ بيحتوي على كولز يعني ايه؟ استدعاءات للران تايم داتابيز بروسيسور. الران تايم داتابيز بروسيسور ده الجزء المسؤول عن تنفيذ الاكواد. الجزء المسؤول عن ايه؟ تنفيذ الاكواد. طيب تعالى نرجع للرسمه كده اهو. ادي الكود الدي ام ال كومبايلر والهوست لانجوج كومبايلر، الاثنين عملوا ما يسمى بالايه؟ الكومبايلد ترانزاكشنز. الكومبايلد ترانزاكشنز دي او اللي هي الكاند ترانزاكشنز دي بتستدعي مين؟ الران تايم داتابيز بروسيسور. الران تايم داتابيز بروسيسور ده اللي بينفذ الكود وبيروح فعليا يجيب البيانات منين؟ من الداتابيز. مفهوم يا جماعه؟ طيب تعالى نرجع للرسم، نرجع للكلام اللي كنا بنتكلم فيه. طيب بيقول لك بقى الكاند ترانزاكشنز دي ار اكسكيوتد ريبيتدلي يعني ايه؟ بصوره متكرره. الترانزاكشنز او العمليات اللي هي كاند دي او جاهزه دي بتستدعى وبتستخدم ايه؟ ريبيتدلي بشكل متكرر باي بارامتريك يوزرز. البارامتريك يوزرز دول اللي هم اليوزرز اللي بيستخدموا الترانزاكشنز الجاهزه الموجوده، بس مجرد ان هم بايه؟ بيبعتوا لها البارامترز. زي ما احنا قلنا في البرمجه انت بتعمل الفانكشن وبتعمل لها بارامترز او ارجيومنت، صح؟ واللي بيستدعي الفانكشن هو اللي بيبص لها البارامترز بتاعتها. نفس الكلام هنا. طيب هو سيمبلي سبلاي ذا بارامترز، كل اللي بيعملوه ان هو بيبعتوا البارامترز تو ذا ترانزاكشن. تمام يا جماعه؟ ماشي؟ ادي ايه الجزء الاولاني من الجراف. احنا كده وصلنا لحد هنا في الجراف. طيب تعالى بقى نرجع. يقول لي in the lower part في الجزء بقى الاخير من الجراف او من الفيجر، الران تايم داتابيز بروسيسور اللي هو المسؤول عن ايه؟ التنفيذ، عمليه التنفيذ executes the privilege command. بينفذ البريفليج كوماند اللي هي ايه؟ الكوماندز اللي الداتابيز ادمنستريتور بيستخدمها عشان يعطي الصلاحيات او يسحب الصلاحيات من ايه؟ من المستخدمين. execute الكويري بلانز، بينفذ الكويري بلانز اللي قلنا عليها اللي هي الخطط او الخطوات اللي هتتبع في استرجاع البيانات منين؟ من الداتابيز. الكاند ترانزاكشنز، الترانزاكشنز الجاهزه اللي لسه قلنا عليها دلوقتي. with run time parameters، طبعا بيبعت لها الران تايم بارامترز او البارامترز اللي اليوزر ايه؟ بيعمل لها سبلاي. اليوزر مثلا عشان ينادي الفانكشن اللي اسمها جيت سالري محتاج مثلا يباصي اليوزر ايه؟ الامبلوي اي دي مثلا او الامبلوي نمبر، فالبارامتر بتاع الامبلوي نمبر اليوزر بيبعته للترانزاكشن فترد عليه بالايه؟ بالسالري وما الى ذلك. طيب قال لك it works with the system catalog and may update it with statistics. طيب تعال نبص على الرسمه اهو. شايف الران تايم داتابيز بروسيسور بيتعامل مع سيستم كاتالوج. شايف اهو بيتعامل مع سيستم كاتالوج. ليه؟ بيحتاج منه معلومات فبياخدها وهو بيعمل له ابديت كمان بالايه؟ بالاستاتستكس او الاحصائيات اللي وصل لها من تنفيذه للايه؟ للعمليات. طيب وبعدين قال لك it also works with the stored data manager. بيتعامل ايضا مع ما يسمى بالstored data manager which in turn uses basic operating system services for carrying out low level input output او read write operations between the disk and the main memory. احنا قلنا عليه قبل كده ده الستورد داتا مانجر، ده اللي مسؤول عن ايه؟ عمليه الكتابه والقراءه من الديسك، صح؟ بيعمل عمليه الريد والرايت على ايه؟ على الديسك. اللي احنا قلنا لما بنيجي نعوز نقرا الداتا ايتم بنقراه من الديسك ونكتبه فين؟ في الميموري. فين في الميموري؟ انا قلت قبل كده في مكان اسمه البفر. وفي نفس الوقت بعد ما عمليه الابديت تتم بننقل البيانات من البفر نكتبها تاني فين؟ على الديسك، صح؟ طيب تعالى على الرسمه اهي. الران تايم داتابيز بروسيسور ايضا بيتعامل مع الستورد داتا ايه؟ مانجر، صح؟ الستورد داتا مانجر ده اللي بياخد الداتا ايتم من الديسك يكتبه على الداتابيز او ياخده من الداتابيز يكتبه فين؟ ياخد الداتا ايتمز من الداتابيز يكتبها في الميموري، او بعد ما تخلص ياخدها من الميموري بفر يكتبها تاني على الايه؟ على الديسك. تمام؟ ماشي. طيب نرجع تاني. بيقول ايه؟
The runtime database processor handles other aspects of data transfer such as management of buffers in the main memory. برضه بيدير البفرز اللي موجوده في المين ميموري. Some database management system have their own buffer management module، وده الكلام ده احنا قلناه قبل كده. ايضا عندنا الموديول بتاع concurrency control والباك اب اند ريكفري سيستمز. الكونكرنسي كنترول هنا قلنا عليه قبل كده، اللي هو الموديول او الجزء البروجرام المسؤول عن ايه؟ عن عمليه ان انا اسمح لاكثر من ترانزاكشن يشتغلوا مع بعض بس ما يحصلش ايه؟ مشاكل. احافظ على الكونسيستنسي بتاعت الداتابيز. صح؟ انا في الداتابيز مانجمنت سيستم مش بنفذ ترانزاكشن واحد في ات تايم، لا ده انا بنفذ اكتر من ترانزاكشن، اكثر عمليه في نفس الوقت. فممكن يحصل ان ايه؟ ان اكتر من ترانزاكشن دول يكونوا عاوزين يتعاملوا مع داتا ايتم معين في نفس الوقت. فالخوف ان يحصل هنا ايه؟ كونفليكت، او يحصل ما يسمى بالانكونسيستنسي، ان الداتا عندي تبقى غير سليمه. فالكونكرنسي كنترول ده وظيفته ان هو ايه؟ يطمني او ياكد لي او يضمن لي ان في تحكم في العمل بتاع الترانزاكشنز دي، بالرغم ان هي بتشتغل ايه؟ كونكرنتلي او في نفس الوقت. طيب الباك اب اند ريكفري سيستمز احنا عارفينهم. الباك اب سيستم اللي هو بياخد نسخ من الداتابيزز. طبعا انا بيبقى عندي امكانيات ان انا احدد امتى ياخد باك اب، واما ياخد باك اب يحطه فين وما الى ذلك. كل دي تفاصيل طبعا مش مكانها الشابتر ده. وعندي الريكفري اللي هي بقى عمليه ايه؟ استرجاع الداتابيز للحاله اللي كانت عليها قبل حدوث الايه؟ المشكله. تمام؟ يبقى احنا كده مرينا بشكل سريع كده وخدنا فكره عامه عن الكومبوننتس او الموديولز اللي بتكون مين؟ الداتابيز مانجمنت سيستم. تمام؟ تمام. بعد كده هنتكلم عن الداتابيز سيستم يوتيليتيز. اولا كلمه يوتيليتي معناها نقدر نقول عليها كده ايه؟ ادوات مساعده. بيبقى سوفت وير معمول لوظيفه محدده بستخدمه انا كادمنستريتور كاداه مساعده ليا في تنفيذ المهام المطلوبه مني. فهو عندك بيقول لك ان most database management systems، معظم database management systems have database utilities، فيها database utilities او ادوات مساعده to help the DBA عشان تساعد الداتابيز ادمنستريتور manage the database system، يقدر يدير نظام اداره قواعد البيانات اللي عنده بشكل ايه؟ ناجح. طيب فهو بيقول لي common utilities have the following types of function. قال لي في بعض اليوتيليتيز العامه كده ليها الفانكشنز اللي هنتكلم عليها دي. عندي مثلا يوتيليتيز بتستخدم في عمليه اللودنج. يعني ايه اللودنج؟ قال لك اقرا كده: a loading utility is used to load existing data files such as text files or sequential files into the database. انا مثلا جيت عملت داتابيز جديده، عندي في النظام بتاعي القديم بيانات موجوده في فايلز، موجوده في تكست فايلز، موجوده في فايلز معموله بشكل معين، سيكونشال فايلز زي ما بيقولوا عليها، موجوده في داتابيز قديمه، وعاوز انقل البيانات من الفايلز دي عشان احطها فين؟ في الداتابيز الجديده اللي انا عملتها دي. العمليه دي بيسموها ايه؟ لودنج. فالداتابيز سيستم بيبقى عاده في يوتيليتيز بتعمل عمليه الايه؟ اللودنج دي. تمام؟ واضح يا جماعه؟ طيب بيقول لك usually the current اللي هو السورس فور السورس فورمات of the data file and the desired اللي هي التارجت database file structure are specified to the utility which then automatically reformats the data and stores it in the database. بيقول لي ايه؟ بيقول لي عادة الداتا اللي احنا بناخدها من السورس فايلز اللي هي ايه سورس فايلز؟ الفايلز اللي هي فيها الداتا بتاعتنا القديمة. الداتابيز الجديده عاده بيبقى فيه اختلاف في الفورمات بتاع البيانات. الفورمات اللي هو الشكل بتاع البيانات يعني. فاليوتيليتي احنا بنديها الفورمات بتاعت السورس فايل والفورمات بتاعت الداتابيز الجديده، وهي بتقوم بقى بعمل الايه؟ التحويلات الايه؟ اللازمه. يبقى انا مثلا هنفترض مثلا انا كنت عامل داتا تايب او كنت مخزن رقم في الفايلز على انه
مثلا انتجر، وفي الداتابيز الجديده عامله على انه مثلا بابل مثلا. يعني هنا ممكن احتاج عمليه تحويل، فاللي يقوم بعمليه التحويل دي مين؟ الداتابيز يوتيليتي اللي هي بتاعت الايه؟ اللودنج. ماشي؟ وما الى ذلك. يبقى انا بديله بس الفورمات بتاعت السورس والفورمات بتاعت التارجت اللي هو مين عندنا دلوقتي؟ الداتابيز الجديده، وهو بيقوم بعمليه الايه؟ التحويلات اللازمه بين الفورماتس المختلفه دي. خلاص؟ تمام. عندي يوتيليتي ثانيه اسمها باك اب، عندي يوتيليتي اخرى اسمها ايه؟ باك اب. الباك اب خلاص احنا عرفناها بقى. الباك اب يوتيليتي كرييتس ا باك اب كوبي اوف ذا داتابيز، بتعمل باك اب كوبي او بتعمل نسخه من الداتابيز. usually by dumping the entire database onto tape or other mass storage medium. عادة بناخد نسخة كاملة كده من الداتابيز بتاعتنا ونحطها على ما يسمى بالتيب. التيب وسيط من وسائط التخزين اللي بيبقى ساعته ايه؟ ساعته كبيرة شوية. or other mass storage medium او اي وسيط تخزيني ايه؟ ساعته ايه؟ كبيرة. طبعا نحتفظ بالباك ابس دي بشكل يعني عادة بيبقى بريوديكالي، يعني كل تايم كده معين. احنا بنحدد مثلا نقول كل يومين عاوزين باك اب، كل شهر عاوزين باك اب، كل اسبوع عاوزين باك اب، وعادة بيبقى الكلام ده بيتم بعد كده ايه؟ اوتوماتيكلي، بحيث يبقى عندي نسخة من الداتابيز لو حصل اي مشكلة في اي وقت اعرف ايه؟ ارجع بالداتابيز للحالة اللي كنا عليها قبل الايه؟ المشكلة. طيب بيقول لي the backup copy can be used to restore the database in case of catastrophic disk failure. لو حصل اي كارثه لا قدر الله، حصل مشكله كبيره في الديسك عندك، تقدر تستخدم الكوبي بتاعتك اللي انت خدتها دي او الباك اب عشان تعمل ايه؟ ريستور للداتابيز، انك تعيد تاني الايه؟ الداتابيز. ايضا بيقول لي incremental backups are also often used where only changes since the previous backup are ريكورد. معناه ايه الكلام ده؟ معناه بيقول لي ان انا ممكن اعمل ما يسمى بالانكريمنتال باك اب، يعني اخد باك اب من الداتا الجديده فقط. يعني مش كل مره لما اجي اعمل باك اب اخد باك اب من الداتابيس كلها، لا، ده انا هاخد فقط باك اب من الداتا الجديده فقط، واعمل بيها ايه؟ ازود بيها الباك اب القديم. عشان كده بيسموها ايه؟ انكريمنتال. انكريمنتال يعني ايه؟ زياده، صح؟ ماشي؟ طيب فهو بيقول لك الانكريمنتال باك اب ده is more complex but saves storage space. طبعا ده more complex، يعني ايه more complex؟ صعب. الاسهل عليا قوي ان انا اخد نسخه من الداتابيس كلها وخلاص، صح؟ لكن لا، الانكريمنتال باك اب كومبلكس شويه، لكن طبعا ده saves storage ايه؟ سبيس، بيقلل من استخدام الايه؟ السبيس. طيب بعد كده عندنا الداتابيز ستورج ري اورجانيزيشن. طبعا كلمه اورجانيزيشن يعني تنظيم، ري اورجانيزيشن كلمه ري دي الحرفين دول بنحطهم معناها ايه؟ اعاده تنظيم. اعاده تنظيم الداتابيز ستورج يعني ايه؟ قال لك this utility can be used to reorganize a set of database files into different file organizations and create new access paths to improve performance. انا احيانا كنت بخزن البيانات بتاعتي في فايلز، الفايلز دي كنت منظمها بشكل معين، اكتشفت بعد كده ان انا محتاج اعيد تنظيم البيانات في الفايلز دي، فاليوتيليتي دي اللي تساعدني، اللي هي الداتابيز ستورج ري اورجانيزيشن دي، اللي تساعدني في عمليه ايه؟ اعاده تنظيم تخزين البيانات فين؟ في الفايلز. وبتساعدني ان انا اعمل نيو اكسس باثز. اكسس باثز اللي قلنا عليها اللي هي ايه؟ طرق الوصول للبيانات زي الاندكسز اللي قلنا عليها. طيب طبعا تو امبروف بيرفورمانس عشان تحسن الاداء بتاع الايه؟ الداتابيز. ايضا عندي من اليوتيليتيز حاجه اسمها بيرفورمانس مونيتورنج. البرفورمانس مونيتورنج معناها ايه؟ طبعا بيرفورمانس يعني اداء، صح؟ المونيتورنج يعني تقنين الاداء او يعني اداره الاداء، او نقدر نقول ايه؟ التحكم في الاداء. مونيتورنج. Such a utility monitors database usage and provides statistics to the database administrator. اليوتيليتي دي بتعمل مونيتورنج او تعمل شكل كنترول كده او تحكم او اداره في استخدام ايه؟ الداتابيز بتاعتي، database usage and provides statistics، وبتمد الدي بي اي ببعض الايه؟ الاحصائيات.
الاحصائيات دي ايه بقى؟ يعني حجم اللود اللي على الداتابيز. ممكن يكون في سايت بيبعت اكتر من سايت تاني، فتقول له خلي بالك السايت دوت او يعني الجهاز دوت بيبعت ترانزاكشنز اكتر من غيره. بيقول له مثلا ان مثلا الايام المعينه دي في الاسبوع بيبقى الضغط على الداتابيز اكتر من غيرها في ايام ثانيه وما الى ذلك. فدي كلها اسمها ايه؟ statistics، احصائيات. الدي بي اي بقى او الداتابيز ادمنستريتور بيستخدم الاستاتستكس دي in making decisions، في اتخاذ القرارات such as whether or not to reorganize files. طيب ممكن من الاحصائيات دي الداتابيز ادمنستريتور يكتشف ان هو محتاج يعمل ريورجنايز للفايلز، يعمل اعاده تنظيم للبيانات او الفايلات بتاعته. or whether to add or drop indexes، محتاج ياد بعض او يضيف بعض الاندكسز اللي تسهل او تسرع الحصول على البيانات، او يعمل دروب لاندكسز موجوده شايف ان هي خلاص بقت لود زياده او بقت حمل زياده على الداتابيز وما الى ذلك. كل ده من شانه ايه؟ ان هو يعمل امبروف للبرفورمانس او يحسن الايه؟ الاداء. خلاص؟ يبقى دي بعض من الداتابيز سيستم يوتيليتيز اللي ممكن تفيد جدا الداتابيز ادمنستريتور في ان هو يعمل مانجمنت او يعمل اداره للداتابيز سيستم بصوره ايه؟ كفءه وتحسن الايه؟ البرفورمانس بتاعها. تمام؟ تمام. بعد كده هننتقل للكلام عن الاركتكتشر بتاعت الداتابيز مانجمنت سيستم. الاركتكتشر اللي هي الهيكل بتاع الداتابيز مانجمنت سيستم او شكل البناء بتاع الداتابيز مانجمنت سيستم. احنا عندنا هنا في الشابتر دوت بيتكلم عن نوعين اساسيين: السنترلايزد داتابيز مانجمنت سيستمز والكلاينت سيرفر داتابيز مانجمنت سيستمز. ايه بقى الموضوع؟ تعالى بمنتهى البساطه. اولا كلمه سنترلايزد يعني ايه؟ سنترلايزد يعني مركزي، صح؟ طب انت فهمت ايه من الكلمه دي؟ تعالى نقرا. يقول لي سنترلايزد داتابيز مانجمنت سيستم اركتكتشر. بيقول ايه؟ الاركتكتشر فور داتابيز مانجمنت سيستمز have followed trends similar to those for general computer system architecture. يعني بيقول لك الترند او الاتجاه اللي مشي فيه الاركتكتشر بتاعت الداتابيز مانجمنت سيستم هو اتجاه اللي مشي فيه الكمبيوتر سيستمز. طيب الكمبيوتر سيستم اللي هو ايه يعني؟ النظام بتاع الكمبيوتر اللي احنا بنبني عليه الداتابيزز، صح؟ فهو بيقول لك الداتابيز مانجمنت سيستم الاركتكتشر بتاعته تقريبا مماثله للاركتكتشر او البناء بتاع الايه؟ الكمبيوتر سيستم. ماشي؟ طيب ازاي؟ بيقول لك earlier architectures used mainframe computers to provide the main processing for all system functions, including user application programs and user interface programs, as well as all the database management system functionality. زمان كان عندنا النظام المركزي ده بمعنى ايه؟ بيبقى عندي ما يسمى بالمين فريم. المين فريم ده يا جماعه كمبيوتر ضخم امكانياته هائله، البروسيسنج بتاعه عالي جدا، والهارد ديسكس بتاعته كبيره، والميموري بتاعته كبيره، يعني حاجه ايه؟ عظيمه جدا. كان المين فريم ده هو اللي بنحط عليه كل البرامج بتاعتنا اللي محتاجه بروسيسنج، حتى اليوزر انترفيس، حتى الواجهه بتاعت البرنامج او الواجهه اللي بنستخدمها عشان في عرض النتائج او استقبال البيانات من اليوزر، كلها كانت بتبقى فين؟ كانت بتبقى على المين فريم ده. شوف كان بيقول لك ايه؟ قال لك بيبقى بيؤدي المين بروسيسنج، بيعمل البروسيسنج فور اول سيستم فانكشن، كل الوظائف بتاعت السيستم، انكلودنج اليوزر ابلكيشن بروجرامز، البرامج اللي اليوزر عاملها، اليوزر انترفيس بروجرامز، البرامج بتاعت الانترفيس او الواجهه، as well as the database management system functionality. حتى لو كان عندنا database management system كنا بنحطه فين؟ على المين فريم ده. عشان كده اسمه ايه بقى؟ centralized. يبقى centralized معناها ان كل البروسيسنج بيتم في ايه؟ في مكان واحد فقط. طيب امال الباقي بيشتغلوا معاه ازاي؟ الباقي دول قال لك دول عباره عن ايه بقى؟ terminals accessed such systems via computer terminals. التيرمينالز دي يا جماعه يعني ايه؟ يعني عباره عن ايه؟ نقاط، كل نقاط كده متصله بالمين فريم، كل وظيفتها ان هي تستقبل انبوت،
تبعته للمين فريم، المين فريم يعمل البروسيسنج ويبعت لها النتائج تعرضها فقط. يبقى هي كانت عباره عن ايه؟ دامي تيرمينالز. دامي تيرمينالز يعني ما فيهاش اي بروسيسنج، ما بتعملش اي معالجه من اي شكل، مجرد ان هي تستقبل بيانات تبعتها لليوزر، تبعتها اسف للمين فريم، البروسيسنج كله بيتم في المين فريم، ولو في نتائج عاوزها تعرضها يبعتها لها تاني فتعرضها على الشاشه بتاعتها. واخد بالك؟ عباره عن مونيتور، شاشه وكيبورد عشان تدخل بينهم البيانات. مفيش اي بروسيسنج باور بيتم. شوف هنا بيقول لك ايه؟ بيقول لك the reason was that most users accessed such systems اللي بيتعاملوا مع السيستمز بتاعت المين فريم دي بيوصلوا لها ازاي؟ via computer terminals. كمبيوتر terminals زي ما قلنا كده الوصلات دي. that didn't have processing power. ما عندهاش اي processing power and only provided display capabilities. كل اللي بتعمله ان هي ايه؟ بتعرض بس. طيب therefore all processing was performed remotely on the computer system and only display information and controls were sent from the computer to the display terminals. بيقول لك كل البروسيسنج كان بيتم على ريموتلي على المين فريم ده او على السنترلايزد سيستم ده، وكل اللي بيعمله ان هو بيبعت بس ديسبلاي انفورميشن على فين؟ على التيرمينالز دي او على الوصلات دي. ماشي؟ تمام كده؟ يبقى دي اول اركتكتشر عندنا اللي هي مين؟ السنترلايزد داتابيز مانجمنت سيستم او المركزيه. بص الرسمه دي بمنتهى البساطه، شايف؟ ادي الكمبيوتر سيستم بتاعنا السنترلايزد، شايف؟ عليه كل حاجه، عليه السوفت وير، الابلكيشن بروجرامز، عليه التكست اديتورز، عليه الداتابيز مانجمنت سيستمز، عليه الكومبايلرز، عليه الاوبريتنج سيستم بكل ما يخص الاوبريتنج سيستم، الميموري والديسكس و البروسيسنج كله بيتم هنا في المربع الرصاصي ده. هنا فقط التيرمينالز وصلات دامي ملهاش اي لازمه غير انها تبعت له بيانات والبروسيسنج يتم هنا، ثم النتائج تبقى ترسل اليها تاني ايه؟ فتعرضها على الديسبلاي مونيتورز دي، على الشاشات دي فقط. طبعا الديسبلاي مونيتورز دول كلهم واصلين عن طريق نتورك مع مين؟ مع المين فريم. شايف هنا كاتب ايه؟ تيرمينال ديسبلاي كنترول. هنا بيبعت لهم اللي هيعرضوه بس على الايه؟ على الشاشات. واضح؟ ادي السنترلايزد داتابيز مانجمنت سيستم. طيب انتقلنا بعد كده لمين؟ للبيزك كلاينت سيرفر اركتكتشر. عندنا يعني ايه كلاينت سيرفر دي؟ واحده واحده. احنا اتفقنا السنترلايزد كان كل الشغل او كل البروسيسنج سنترلايزد او مركزي على المين فريم، صح؟ الكلاينت سيرفر بقى لا، ما خلاش الشغل مركزي في مكان واحد، لا، الشغل اصبح موزع على عده سيرفرز، كل سيرفر مختص بفانكشن معينه او وظيفه معينه او بيؤدي جوب معينه. الكلاينتس دول مش زي التيرمينالز، الكلاينت لا، دول بي سيز او ورك ستيشنز، كمبيوترز. الورك ستيشنز دي او البي سيز دي عندها بعض البروسيسنج باور، صح؟ فيها بروسيسنج باور، فيها بروسيسور وفيها ميموري وفيها ديسك، وبالتالي تقدر تؤدي بعض الاعمال. مش زي الدامي تيرمينالز اللي هناك شاشه وكيبورد وخلاص، لا، ده هنا كمبيوتر بي سي او ورك ستيشن، فيقدر يعمل بعض الايه؟ البروسيسنج حتى لو بسيط. يقدر على الاقل يعرض اليوزر انترفيس، صح؟ يقدر يعمل بعض اللوكال بروجرامز، في لوكال ابلكيشنز او لوكال بروجرامز، آلة حاسبة مثلا، كالكوليتور. ليه احطه على السيرفر؟ طب ما انا ممكن احطه على الكلاينت، صح؟ اللي هو البي سي المتصل بيا ده. ليه هو لما يعوز يعمل حسبة يجي عندنا على السيرفر؟ لا، ممكن تتحط له على الكلاينت، صح؟ طيب حابب الكلاينت ده يشغل مثلا ميديا، يشغل اي قرآن، يشغل اغاني، يشغل زي ما يشغل، ده محتاج بروسيسنج بسيط، يبقى ممكن يعمله على الكلاينت، ما يحتاجش ان هو يروح للايه؟ السيرفر وما الى ذلك. خلاص؟ يبقى هنا في الكلاينت سيرفر احنا وزعنا الشغل في جزء بيتم عند الكلاينتس لان هو دلوقتي في باور وفي بروسيسنج باور، والجزء الاعظم بيؤدي عند السيرفرز،
وما خليناش سيرفر واحد يقوم بكل حاجه، لا ده احنا قسمناهم لاكتر من ايه؟ من سيرفر، واعطينا كل واحد منهم ايه؟ جوب يقوم بيها. خلاص واضح؟ طبعا الكلاينتس دي واصله مع السيرفر عن طريق ايه؟ عن طريق النتورك العاديه. ماشي؟ طيب تعالى بقى نقرا كده. بيقول ايه؟ الكلاينت سيرفر اركتكتشر was developed to deal with computing environment in which a large number of PCs, workstations, file servers, printers, database servers, web servers, email servers, and other software equipments are connected via a network. يعني ايه الكلام الصعب ده؟ ولا صعب ولا حاجه. هنا بيقول اللي احنا عملنا الكلاينت سيرفر ليه؟ او الفكره فيها ايه؟ قال لك انا عندي عندي مجموعه من البي سيز والورك ستيشنز وبعض السيرفرز المتخصصه. عملنا سيرفرز للفايلز. الفايل سيرفر حطينا عليه الفايلز اللي بنحتاجها. يبقى لما اكون عاوز اجيب فايل معين هروح على السيرفر ده اجيب الفايل منه. عاوز اعمل ابديت او تحديث لفايل هروح على السيرفر ده اعمل عليه التحديث. عندي برينترز يبقى ممكن اعمل لها برينتنج سيرفر يبقى مسؤول عن الجوب بتاعت الطباعه دي. بدل ما يبقى عندي كل كمبيوتر واصل بيه برينتر وتبقى تكلفه زياده، لا انا ممكن اجيب سيرفر معين اخليه مسؤول عن ايه؟ موضوع الايه؟ البرينتنج بس. عندي داتابيس سيرفر، هجيب سيرفر واحط عليه الداتابيس بتاعتنا. يبقى لو عاوزين نتكلم مع الداتابيس هنتكلم مع السيرفر اللي حاطين عليه الداتابيس. ويب سيرفر مسؤول، جايب سيرفر مسؤول عن اتصالي بالويب، هو اللي يدخلنا على الانترنت، ولو جاي لي رسائل من بره هو اللي يستقبلها. ايميل سيرفر للبريد الالكتروني وما الى ذلك. تمام؟ فهو بيقول لك الايديا is to define specialized servers، بنحدد specialized servers او سيرفرز متخصصه with a specific functionalities، بوظائف ايه؟ مخصصه ليها. For example, it is possible to connect a number of PCs or small workstations. ممكن اوصل مجموعه من البي سيز او مجموعه من الورك ستيشنز as clients. يعني هنا قلنا بقى هو كلاينت على فكره بالعربي يعني عميل او زبون. فاحنا بنتكلم على البي سي اللي احنا متصل بالسيرفر بتاعنا ده بنقول عليه ان هو ايه؟ كلاينت. بيبعت ياخد خدمات من عندنا، عشان كده هم بيسموه ايه؟ اللي احنا بنخدمه ده بيسموه الايه؟ السيرفر. ها؟ واخدين بالكم؟ فهمت بقى المصطلح؟ كلاينت هو بيبعت ياخد تاسك انا بأديها له وببعت له الناتج بتاعها. طيب فبيقول لك ممكن نوصل مجموعه من الكلاينتس لفايل سيرفر. فايل سيرفر ده يبقى مسؤول عن ايه؟ maintain الفايلز of the client machines. Another machine can be designed as printer server. ممكن نحدد سيرفر تاني ونخليه هو البرينتر سيرفر by being connected to various printers. All print requests by the clients are forwarded to this machine. وكل اللي عاوز يطبع من الكلاينتس يبعت للماشين دي اللي انا حددت ان هي برينتر سيرفر ويطبع من خلالها. صح؟ وما الى ذلك. عندي ويب سيرفر، عندي ايميل سيرفر و يبقى الفكره الاساسيه، عشان كده هو كاتب طبعا الحته الاساسيه دي ايه؟ البيزك اهي. الفكره الاساسيه من الكلاينت سيرفر اللي انا ما اخليش الشغل مركز او سنترلايزد في مكان واحد، لا انا الشغل عندي هوزعه على مجموعه من السيرفرز. كل سيرفر اخليه مسؤول عن جوب معينه او تاسك معينه او فانكشن معينه، والكلاينتس بتوعنا اما يكونوا عاوزين يأدوا الفانكشن دي او الوظيفه دي او التاسك دي يبعتوا للسيرفر المخصص، والسيرفر هو اللي يأديها ويبعت لهم الايه؟ الريزلتس بتاعتها. خلاص واضح؟ ادي الفرق الجوهري بين السنترلايزد داتابيز مانجمنت سيستمز والكلاينت سيرفر اركتكتشر. خلاص واضح؟ تمام. طيب بعد بقى ما اتعرفنا على البيزك كلاينت سيرفر اركتكتشر، الكلاينت سيرفر اركتكتشر الاساسيه الرئيسيه، تعالى بقى نتكلم عليها بس من وجهه نظر الداتابيز اكتر، او من وجهه نظر الداتابيز مانجمنت سيستم اكتر. بص هنا بيقول لي ايه؟ بيقول لي two main types of basic database management system architectures were created on this underlying client server framework. يعني بيقول لك انا عندي نوعين من الكلاينت سيرفر اركتكتشر دي. ايه هما النوعين؟ عندي نوع اسمه 2 تير وعندي نوع اسمه 3 تير. اولا كلمه تير يعني مستوى او طابق او كده يعني، فكأن انا بقول 2 تير معناها ايه؟ مستويين. طب 3 تير معناها 3 مستويات.
ماشي؟ ايه بقى الموضوع بتاع التو تير والثري تير؟ واحده واحده. اولا خلينا نتكلم على ما يسمى بالتو تير كلاينت سيرفر اركتكتشر فور داتابيز مانجمنت سيستمز. طيب يبقى التو تير ده النوع الاول من انواع الكلاينت سيرفر اركتكتشر اللي بيطبق فين؟ في الداتابيز مانجمنت سيستمز. طيب بص كده، تعالوا نقرا بالراحه. بيقول ايه؟ بيقول in relational database management systems، في relational database management systems اللي هي ايه؟ نظام اداره قواعد البيانات اللي هو بتاع ايه؟ الريليشنال داتابيز اللي هي قائمه على فكره الريليشنز او الجداول والعلاقات بينها. Many of which started as centralized systems. يعني بيقول لك في الاول كلهم كانوا centralized systems. طيب the system components that were first moved to the client side were the user interface and application programs. يبقى احنا في الاول الداتابيز مانجمنت سيستم بتاعنا كان centralized، وخاصه اللي هو الريليشنال يعني كان centralized. وبعدين اما عملنا كلاينت سيرفر اركتكتشر نقلنا اليوزر انترفيس والابلكيشن بروجرام نقلناهم فين؟ عند الكلاينت. طيب خلاص، والباقي بقى اللي هو ايه؟ اللي هو الداتابيز نفسها مع الداتابيز مانجمنت سيستم اللي هو هيعمل البروسيسنج على الداتابيز دي موجود فين؟ قال لك ده خليناه عند السيرفر. طيب وسميناه ايه؟ بيسموه كويري سيرفر او ترانزاكشن سيرفر. ماشي؟ خلاص؟ يبقى دلوقتي يا جماعه الداتابيز سيستم ككل اتقسم نصين او جزئين. خدنا الابلكيشن بروجرام واليوزر انترفيس حطيناهم فين؟ عند الكلاينت. والداتابيز نفسها والداتابيز مانجمنت سيستم بتاعها حطيناه فين؟ حطيناه عند السيرفر. في الريليشنال داتابيز مانجمنت سيستم بنسمي السيرفر بنسميه كويري سيرفر او ترانزاكشن سيرفر. صح؟ قال لك because it provides these two functionalities. لان هو فعلا اللي بينفذ الكويريز وبينفذ الترانزاكشنز، بينفذ العمليات. صح ولا لا؟ طيب بيقول لك ان RDBMS اللي هو Relational Database Management System the server is also often called SQL Server، وعادة ايضا ما يسمى بالايه؟ بالسيكوال سيرفر. يبقى سيكوال سيرفر او كويري سيرفر او ترانزاكشن سيرفر معناها ايه؟ معناها الداتابيز والداتابيز مانجمنت سيستم اللي موجودين على السيرفر اللي هو بقى مسؤول عن ايه؟ كل ما يخص الايه؟ الداتابيز. امال الابلكيشن بروجرام واليوزر انترفيس موجودين فين؟ موجودين عند الكلاينت. صح؟ يعني انا دلوقتي ممكن ارسم الرسمه دي. ممكن اقول كده يا جماعه، اقول ادي عندي اهو، ادي الكلاينت عندي، ده الكلاينت. تمام. حاطط عليه ايه؟ انا حاطط عليه الابلكيشن بروجرام اهو، زائد اهو اليوزر انترفيس. وعندي هنا الكبير ده اللي هو السيرفر، حاطط عليه ايه؟ حاطط عليه الداتابيز والداتابيز مانجمنت سيستم. السيرفر ده انا ممكن اقول عليه ان اسمه سيكوال سيرفر، او اقدر اقول عليه كويري سيرفر، او اقدر اقول عليه ترانزاكشن سيرفر. ماشي؟ طيب الكلاينت سيرفر، الكلاينت واصل بالسيرفر عن طريق ايه؟ نتورك اهو، في نتورك راحوا جايه بينهم. فاللي بيحصل ايه؟ اللي بيحصل ان الابلكيشن بروجرام لو احتاج اي شيء يخص قواعد البيانات فبيبعت هنا على النتورك كويري، استفسار. الكويري ده او السيكوال ستيتمنت دي بتروح عند مين؟ عند السيرفر. السيرفر يعمل البروسيسنج اللازم ويبعت تاني النتائج فين؟ للكلاينت. تمام؟ واضح؟ طيب هل معنى كده ان كل شيء الكلاينت بيحتاجه يبعت للسيرفر؟ لا، ده بيبعت للسيرفر او الداتابيز مانجمنت سيرفر في السيرفر ده امتى؟ اما يكون الحاجه اللي هو محتاجها تخص مين؟ تخص الداتابيز.
صح ولا لا؟ لو هو محتاج ينفذ شيء او يعمل ترانزاكشن على الداتابيز يبقى هيضطر يكلم مين؟ السيرفر. صح؟ طيب تعالى نرجع تاني. بيقول لي هنا ان اليوزر انترفيس بروجرامز اند ابلكيشن بروجرامز كان ران اون ذا كلاينت سايد. اليوزر انترفيس بروجرامز والابلكيشن بروجرامز بتران او بيعمل لها اكسكيوشن فين؟ عند الكلاينت سايد. تمام. when database management system access is required، اما يكون محتاج يوصل للداتابيز مانجمنت سيستم عشان ينفذ حاجه على الداتابيز، the program establishes a connection to the database management system. البرنامج يبدا يعمل كونكشن او يعمل اتصال بينه وبين الداتابيز مانجمنت سيستم. صح؟ once the connection is created، اول ما الكونكشن دي تتعمل الكلاينت بروجرام كان communicate with database management system، يقدر من خلال الكونكشن دي الكلاينت يقدر يتكلم مع مين؟ مع الداتابيز مانجمنت سيستم. طيب السؤال هنا ازاي الكلاينت يقدر يعمل كونكشن بينه وبين السيرفر؟ ادي الاجابه. قال لك عن طريق ما يسمى بالاو دي بي سي. الاو دي بي سي اللي هي الاوبن داتابيز كونكتيفيتي، ده عباره عن ستاندرد سوفت وير بيوفر لك الامكانيه انك انت تحقق او تعمل كونكشن بينك وبين السيرفر. وانس اللي انت عملت الكونكشن دي باستخدام الاو دي بي سي، خلاص تقدر من خلال البرنامج بتاعك تتكلم مع الاو دي بي سي، والاو دي بي سي توصلك بمين؟ بالسيرفر. خلاص؟ يبقى الاو دي بي سي هي سوفت وير وسيط بين الكلاينت وبين مين؟ وبين السيرفر. خلاص واضح؟ الاو دي بي سي ده ستاندرد يعني مايكروسوفت اللي عاملاه. والبرامج اللي بتستخدم الجافا، يعني لو في برامج مكتوبه بالجافا عاده بتستخدم الجي دي بي سي. الجي دي بي سي نفس الفكره، سوفت وير وسيط تقدر من خلاله تتكلم مع داتابيس سيرفر موجود على سيرفر بعيد عنك. ماشي؟ طيب فهنا قال لك الاو دي بي سي دي allows client side programs to call the database management system. بتسمح للكلاينت سايد بروجرام، البرامج اللي موجوده على الكلاينت سايد اللي هي تتكلم مع الداتابيز مانجمنت سيستم. طيب هنفترض ادي اللي هتقول لك عليه، لو a related standard for the Java programming language called GDBC. الجافا programming language البرامج اللي بتكتب بيها عاده بتستخدم ما يسمى بالجي دي بي سي. خلاص واضح؟ تمام. بعد كده بقى بيقول the architecture described here are called two-tier architecture. هم ليه مسمينها two-tier؟ قال لك because the software components are distributed over two systems. هنا سميناها two-tier ليه؟ لأن السوفت وير كومبوننتس اللي عندنا، السوفت وير اللي عندنا قسمناه على على جزئين. جزء عند الكلاينت اللي هو الابلكيشن بروجرام واليوزر انترفيس، وجزء عند السيستم اللي هي الداتابيز والداتابيز مانجمنت سيستم. خلاص واضح؟ طيب بيقول الكلاينت اند سيرفر the advantage of this architecture are its simplicity and seamless compatibility with existing system. بقول لك الميزه في الاركتكتشر دي اللي هي سيمبل، العمليه بسيطه، البروسيسنج بدل ما كان بيتم في مكان واحد بيتم على مكانين. صح؟ بيتم جزء عند الكلاينت وجزء عند السيرفر، وبالتالي فهي اسهل في التنفيذ. طيب مع ظهور بقى الويب اللي هي الانترنت يعني ظهر بقى ما يسمى بالثري تير. احنا كنا دلوقتي لحد هنا كنا شغالين ويندوز ابلكيشنز او الديسك توب ابلكيشنز اللي بيقولوا عليها. طيب احنا ظهر عندنا الويب وظهر عندنا الانترنت، وبقينا نعمل ابلكيشنز او برامج مبنيه فكرتها اصلا على فكره الويب. صح؟ فظهر عندنا حاجه جديده او اركتكتشر جديده بيسموها بقى الثري تير. طيب تفتكر يا شيخ كده من اسمها كده 3 تير يعني ايه؟ بدل ما احنا قاسمين السوفت وير على جزئين هنقسمه على كام جزء؟ برافو عليك، هنقسمه على 3 اجزاء. صح؟ طيب ازاي؟ هنشوف. نيجي بعد كده بقى لل3 تير. ال3 تير اركتكتشر بتاعت الداتابيز مانجمنت سيستم. بص هنا بيقول ايه؟ many web applications، معظم web applications use an architecture called 3-tier architecture. ماشي. ايه بقى؟ which adds an intermediate layer between the client and the database server. احنا كان عندنا كام تير؟ كان عندنا 2 تير.
كام لاير؟ كام طابق؟ كام مستوى؟ 2 كلاينت وسيرفر. لا احنا جينا بقى حطينا لاير في النص بينهم، انترميديات لاير، او حطينا تير في النص بينهم. التير اللي في النص ده يا جماعه او الانترميديات لاير ده is called application server or the web server. التير الزياده اللي هنا حطيناه ده او اللاير الزياده اللي حطيناه ده بنسميه application server او web server depending on the application، حسب طبيعه الابلكيشن. لو الابلكيشن بتاعنا ده ديسك توب ابلكيشن يبقى اللاير اللي في النص ده بنسميه ابلكيشن سيرفر. لو هنا الابلكيشن بتاعنا ويب ابلكيشن يبقى اللاير اللي في النص ده بنسميه ايه؟ ويب سيرفر. ماشي؟ طيب وبعدين بيقول this server plays an intermediary role by running الابلكيشن programs and storing business rules. يبقى السيرفر اللي حطيناه في النص ده الابلكيشن سيرفر او الويب سيرفر اللي هو اللاير اللي حطيناه في النص هيشيل ايه؟ هيشيل الابلكيشن بروجرام والبيزنس رولز. البيزنس رولز اللي هي ايه؟ قايل لك البروسيدجرز اور كونسترينز، ايه الاجراءات والكونسترينز اللي هي الايه؟ القيود. that are used to access data from the database server. يبقى انا دلوقتي اقدر ارسم الرسمه دي بقى. بص دلوقتي انا عندي الابلكيشن مقسم 3 اجزاء. عندي جزء اللي انت عارفه الاولاني خالص اللي هو مين؟ الكلاينت اهو، ده الكلاينت. وعندي الجزء الكبير اللي تحت اللي هو مين؟ السيرفر. وعندي اللاير الوسطاني بقى اللي احنا ضفناه ده اللي اسمه ايه؟ الانترميديات لاير ده او الوسيط او او التير الثالث ده اللي هم بنسموه ايه؟ اما بنسميه ابلكيشن سيرفر او بنسميه ويب سيرفر حسب نوع الابلكيشن. طيب التقسيمه ازاي دلوقتي بقى؟ التقسيمه كده، الكلاينت عنده اليوزر انترفيس، الابلكيشن سيرفر او الويب سيرفر عندهم مين؟ عندهم الابلكيشن بروجرام وعندهم البيزنس رولز. البيزنس رولز اللي هي القواعد بتاعت العمل اللي هي قلنا عليها البروسيجرز الاجراءات والكونسترينز الايه؟ القيود. طيب السيرفر زي ما هو عليه الداتابيز وعليه الداتابيز مانجمنت سيستم. الاتصال دلوقتي ازاي كده؟ الكلاينت بيتكلم مع الابلكيشن سيرفر والابلكيشن سيرفر او الويب سيرفر بيتكلم مع الداتابيز سيرفر. صح؟ عشان كده سموه ايه بقى؟ 3 تير. 3 تير ليه؟ لان الشغل هنا اتقسم على 3 اجزاء. جزء عند الكلاينت وحطينا بس عليه اليوزر انترفيس، وجزء عند الابلكيشن سيرفر حطينا عليه الابلكيشن بروجرام والبيزنس رولز، وجزء عند السيرفر وحطينا فيه الداتابيز والداتابيز مانجمنت سيستم. طيب تعالى بقى نرجع هنا. بيقول ايه؟ بيقول الانترميديات سيرفر accepts requests from the client، بيقبل الريكوست او الطلبات اللي جايه له من الكلاينت. process the request، بيعمل بروسيسنج للريكوستس دي الطلبات دي. and sends database queries and commands to the database server. بيبعت الداتابيز كويريز او الكوماندز اللي عاوزين نبعتها للداتابيز لمين؟ للداتابيز سيرفر. انا عاوز اعمل كويري عشان استرجع بعض البيانات، او عاوز اعمل جمل انسيرت ابديت ديليت وما الى ذلك. ياخد الابلكيشن سيرفر الكلام ده من الكلاينت ويبعته لمين؟ للداتابيز سيرفر. طيب and then acts as conduit for passing partially processed data from the database server to the client. وبعد كده بيشتغل برضو كوسيط، بينقل الداتا اللي هي حصل لها بروسيسنج على الداتابيس سيرفر ويبعتها تاني لمين؟ للكلاينت. اهو قال لك بيبعت البروسيسد داتا فروم ذا داتابيس سيرفر تو ذا ايه؟ تو ذا كلاينت. يبعتها تاني لمين؟ للكلاينت. خلاص؟ يبقى دي دوره فين؟ في النص. فهو هنا بيقول لك اليوزر انترفيس اللي عند الكلاينت، الابلكيشن رولز اللي عند الميدل سيرفر ده او الانترميديات لاير ده، اند الداتا اكسس اللي موجوده تحت عند الداتابيس سيرفر، بيمثلوا مع بعض الايه؟ ال3 تير. طيب تعالى بص هنا الرسمه دي.
ادي هتوضح لك الامور بشكل اسهل بكتير. ادي الكلاينت عنده الجرافيكال يوزر انترفيس او الويب انترفيس. طيب الداتابيس سيرفر عنده الداتابيس مانجمنت سيستم مع الداتابيس. الابلكيشن سيرفر او اللي هو الوسيط ده اللي هنا حطيناه جديد، اللاير الجديد، بيبقى عنده ايه؟ الابلكيشن بروجرامز والويب بيجز اللي محتاجينها. خلاص واضح يا جماعه؟ تمام؟ طيب السؤال بقى اللي بيطرح نفسه بشده، ايه الميزه في ان احنا نعمل 3 تير عن ال2 تير؟ بمنتهى البساطه، خليك معايا. هنا انا في الكلاينت سيرفر اللي هي ال2 تير، انا حاطط الداتابيز فين؟ هنا. والداتابيز مانجمنت سيستم فين؟ عند السيرفر. طيب الابلكيشن بروجرام واليوزر انترفيس موجوده فين؟ موجوده عند الكلاينت. الابلكيشن بروجرام ده يعني ايه؟ البرامج بقى والفانكشنز اللي انا محتاجها. محتاج فانكشن اللي بتحسب السالري مثلا. الفانكشن اللي بتحسب التاكسز موجوده فين؟ عند الكلاينت. افرض انت عدلت في الفانكشن دي، محتاج التعديل ده تحطه على كام كلاينت؟ كتير، لان انت اوعى تفتكر انت عندك كلاينت واحد، انت عندك مئات والاف الكلاينتس، صح؟ يبقى انا المفروض اعمل التعديل الجديد او اعمل سيت اب حتى للابلكيشن من جديد على عدد غير معلوم من الكلاينتس، ممكن يكونوا 10 20 30 100، لكن معناه ان الشغل هعمله اكتر من مره، صح ولا لا؟ صح. طيب ده معناه ايه؟ تايم وفلوس، صح ولا لا؟ صح. الحاجه الثانيه، الكلاينت هنا بيعمل رن للابلكيشن بروجرام واليوزر انترفيس، معناها ان الكلاينت لازم يكون فيه بروسيسنج باور، ولو الابلكيشن بروجرام ده الابلكيشن بروجرام عالي او قوي، يبقى البروسيسنج باور هنا المفروض برضه يكون ايه؟ قوي، وبالتالي ده تكلفه، صح ولا لا؟ صح. طيب تعالى الناحيه الثانيه نقارن الكلام ده. انت هنا عند الكلاينت حاطط ايه؟ حاطط اليوزر انترفيس فقط، انما الابلكيشن بروجرام والبيزنس رول موجوده هنا عند الابلكيشن سيرفر. انت عندك كام ابلكيشن سيرفر؟ هو ابلكيشن سيرفر واحد. طيب يبقى انا لو عدلت في الفانكشن بتاعت حساب الراتب او حساب التاكسز، هعدل كم مره؟ هعدل مره واحده فقط. مش زي هنا هعدل بعدد مرات الكلاينتس، لا، ده انا هنا التحديث دوت هيتم مره واحده فقط. فين؟ على الابلكيشن سيرفر، صح؟ صح. الكلاينت هنا دلوقتي بقى عليه ايه؟ اليوزر انترفيس فقط، يبقى اصبح مش محتاج بروسيسنج باور عالي بنفس القدر اللي كان ساعه ايه؟ اما كنا شغالين 2 تير. لا، ده انت عندك هنا اليوزر انترفيس فقط، صح؟ ده مش محتاج البروسيسنج باور العالي، ده دلوقتي التليفون بتاعك بيفتح الويب، صح؟ وبيشتغل عليه وبيشغل ابلكيشنز كمان، فاصبح هنا انا مش محتاج ايه؟ بروسيسنج عالي. يبقى ده برضه هنا حاجه قللت ايه؟ التكلفه. الميزه الكبيره كمان ان انا اصبح دلوقتي عندي لاير من السكيورتي انا ضفته جديد، سكيورتي لاير ضفته جديد. ليه؟ دلوقتي الكلاينت ما بيبعت لي الحاجه هنا عند الابلكيشن سيرفر، ممكن اعمل تشيك عليها هنا وعلى الصلاحيات والسماحيات بتاعت اليوزر، واستوثق من اليوزر اللي داخل قبل ما ابعت الكلام ده على الداتابيز وتحصل مشكله، صح؟ يبقى لو في اي ثريتس هنا، اي تهديدات، ممكن اردها من اللاير ده، ارفضها اصلا من اللاير بتاع الابلكيشن سيرفر ده، ما اسمحلهاش تروح الايه؟ الداتابيز وتعمل ايه؟ مشاكل. خلاص واضح؟ ادي التو اركتكتشر المهمين عندنا، التو تير والثري تير. التو تير قسمت الابلكيشن جزئين، جزء عند الكلاينت اللي هو الابلكيشن بروجرام واليوزر انترفيس، الداتابيز والداتابيز مانجمنت سيستم حطيتهم عند السيرفر. لو في حاله حدوث الاتصال بينهم بستخدم الاو دي بي سي عشان اربط بين الكلاينت والسيرفر. بالنسبه للثري تير قسمت الشغل على 3 مستويات، اليوزر انترفيس خليته عند الكلاينت وعاده بيبقى ويب انترفيس، والجزء بتاع الابلكيشن بروجرام والبزنس رولز حطيتهم عند الميديا الانترميديت لاير اللي هو الوسيط ده اللي هو اللي اسمه الابلكيشن سيرفر او الويب سيرفر، والداتابيز والداتابيز مانجمنت سيستم موجودين عند السيرفر. الاتصال بيتم من الكلاينت للابلكيشن سيرفر، الابلكيشن سيرفر بيعمل بروسيسنج للريكوست ويبعت الريكوستس دي او يبعت الكويريز والدي ام ال ستيتمنتس يبعتهم للسيرفر، بعد تنفيذها بياخدهم ويوصلهم تاني لمين؟ للكلاينت. خلاص يا جماعه؟ تمام.